السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنشوف معكم لي طابلو ستاتيك لي طابلو ديناميك. قبل ما نبداو لي كوليكسيون اللي هما لي طابلو ديناميك غندير واحد بتيت ريفيزيون على لي طابلو ستاتيك. واخا حنا شفناهم ديجا في لي نوسيون دو باز، ولكن اليوم حيت غنشوفوا لا ديفيرونس اونتر لي طابلو ستاتيك اي لي طابلو ديناميك، معليش واخا ندير واحد بتيت رابيل باش نفهموا مزيان لي كوليكسيون. دونك لي زوبجيكتيف ديال لا سيونس اليوم، الفيديو اليوم غادي نحاول نقسموا على جوج. الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا فيهم لا ديفيرونس اونتر لي طابلو ستاتيك اي لي كوليكسيون. مع لي كوليكسيون كاين جوج انواع، كاين دو تيب دو كوليكسيون. كاين لي كوليكسيون اللي هما نون جينيريك، هما اللي غنشوفوا في الاول، من بعد غنشوفوا من بعد لي كوليكسيون كي سون جينيريك. دونك غنبداو اليوم لي كلاس لي ميثود لي طابلو ستاتيك اي لي كوليكسيون نون جينيريك، هما اللي غنشوفوا في الفيديو ديال اليوم. دونك لا بارتي الاولى شوفوا معايا راه ديجا صاوبت سميتو التي بي ديال اليوم. فيه لو بوين الاول غنشوفوا ايتود دو لا كلاس اري، من بعد غنشوفوا ايتود دو لا كلاس. دونك هذا اري سي لا كلاس مير دو تو لي طابلو ستاتيك، هي اللي غنشوفوها في الاول. من بعد غنشوفوا نشوفوا لي كوليكسيون. لي كوليكسيون كاينين بزاف ديال لي كلاس كيجير لي كوليكسيون. غنشوفوا اري ليست، هاش تيبل، سورتد ليست، وغنشوفوا لا كلاس ستاك، وغنشوفوا لا كلاس كيو. هادو هما لي كلاس اللي غنشوفوا كاين. نبداو في الاول بلا كلاس اري. دونك لا كلاس اري سي une classe qui est statique. دونك نحاولوا نشونجي هذيك بار ترو pour voir le contenu ديال هاد لابارتي. مزيان. دونك هاد لابارتي ديال الكلاس اري فيها بزاف لي بوين. دونك 1 2 دونك غنشوفوا كاع لي زوبيراسيون اللي غنشوفوا في لا كلاس اري. دونك لا كلاس اري غنشوفوا في الاول بتي رابيل دو كور، déclarer comment déclarer un tableau. غنشوفوا comment initialiser un tableau, comment créer un tableau ou là comment créer un tableau qui est non valide, l'accès les éléments d'un tableau, comment récupérer les éléments d'un tableau, les accès aux éléments du tableau à l'aide de la boucle for. من بعد غنشوفوا for each وغنشوفوا من بعد quelle est la différence entre eux. من بعد غنديروا passer un tableau comme paramètre à la méthode change array, c'est-à-dire on va passer en paramètre un tableau ونشوفوا داك الساعه كيفاش كيتعامل مع C#. Enfin, on va voir toutes les méthodes statiques de la classe array. Donc, le premier point, appel de cours. Ce qu'il y a une variable ne peut contenir qu'une seule valeur littérale. Par exemple, int x égale à 10. Dans les variables, si on veut stocker plusieurs valeurs littérales, il sera facile de créer plusieurs variables. Alors, pour surmonter ce problème, le langage C# utilise l'étape. بمعنى قال لك اودي مثلا شي 20 نوت بغينا نسيزيون في شي طابل، ولا عندنا 20 نوت في شي بروغرام، راه خصنا نديكلاريو 20 فاريابل، شاك فاريابل اي كونتيان اون نوت. دونك هذاك الساعه غتكون سي بيت اننا شاك فاريابل غنسيزيو فيها لا فالور دي نوت. دونك شي يقول لك ودي سي شارب ديفيرونس اون فا ايتيليزي اون ستركتور دو دوني. بالمعنى كيقصد لي ستركتور دو دوني ملي كتسمعوا ستركتور شي حاجه بيان اورغانيزي. دونك لي طابلو في سي شارب il sert pour organiser les données. Donc on va créer une seule variable اللي غنسميوها tableau qui va stocker هاد l'ensemble des valeurs اللي قلنا ديال نوت dans une seule variable اللي غنسميوها tableau. دونك هذا هو l'objectif من لي طابلو. دونك توجور غنستوكيو كاع لي فالور اللي عندنا dans des cases mémoire وغنوميوهم comme un tableau T1 T2 et ainsi de suite. وهذاك T1 il contient la référence ديال داك الطابلو اللي فيه لي فالور ديالو. مزيان. من بعد غنشوفوا هنا لو بروغرام، غنحيدوا لي كومونتير ديالنا هنا هاد لابارتي الاولى. دونك لو بروميي بوين قلنا كيفاش لو بروميي بوين شنو غنشوفوا فيه كومون رابير دو كور، وقلنا غنشوفوا واحد دو بروبريتي. لا بروبريتي الاولى سي لانت لا بروبريتي رانك. لا بروبريتي لانت سي اون بروبريتي، الا مشينا شفنا لا بروبريتي لانت هي نشوفوا فيزيو l'intelligence qui قلنا il obtient un nombre total d'éléments dans toutes les dimensions. La signature ديالها سي اون بروبريتي. Le type de retour, c'est int. On fait une propriété en lecture seule, c'est-à-dire qu'il y a un get, mais qu'il y a set. Donc on ne peut pas changer le contenu des cases mémoire des tables. C'est-à-dire on peut seulement consulter le contenu des tables. Donc là, je la propriété de l'int, elle est en lecture seule. Rank, c'est une propriété, on voit rank, qui la dimension d'un tableau. Donc c'est-à-dire le rank, elle obtient le rang, par exemple, un tableau unidimensionnel, un retour 1, il est qu'une matrice à retourner la valeur. Au C#, il contient plusieurs types de dimensions, 1, 2, 3, et ainsi de suite. Donc, on va voir un. Donc, on va illustrer les deux propriétés.
on déclare un tableau à 4 cases. La signe de reconnaissance d'un tableau, هما les crochets. Donc le type de tableau هو هذا كامل int crochet, هذا هو التيب ديال الطابلو. Donc le type ديالو c'est int crochet. La signe de reconnaissance tableau هما les crochets. اللي شفنا في les fonctions ولا les méthodes. La signe de reconnaissance des méthodes هما les parenthèses. De même pour les tableaux, la signe de reconnaissance des tableaux هما les crochets. Les tableaux statiques. Donc هنايا غنديرو تي بوان رانك غنشوفوا لا ديمونسيون بويسك هنا عندي هذا الكروشي خاوي دونك راه اون سول ديمونسيون دونك الرانك غتافيشي هنا ملي غنستعملوا لا طابلو ا دو ديمونسيون دونك غنديرو طابلو ديمونسيون لاحظوا معايا سي شارب شو كومون ديكلاري اون ماتريس دونك اون ماتريس سي ان طابلو ا دو ديمونسيون كنديرو هنايا كروشي بيناتهم فيرغيل دونك الا كان ان سول فيرغيل كيكون دو ديمونسيون كان عندنا 3 ديمونسيون غنزيد ان اوتر فيرغيل اي ان سول دو سويت Donc, ملي كنديكلاري كندير هنايا هذا لو بروميير اليمون il gère les lignes, le deuxième valeur il gère les colonnes. Donc هنايا حنا ملي غنبغيو نافيشيو غنحتاجو deux indices I ou J. I il gère les lignes ou J il gère les colonnes. Donc هنايا غندير لا بوكل فور. Donc لا بوكل فور هنايا بالنسبه للطابلو ان سول ديمونسيون لا بوكل فور سهله فيها غير تي بوين لينت. لاحظوا معايا كندير لا بروبري لينت باش ملي نستعملوا ان شاء الله لي كوليكسيون لاحظوا معايا ما بقاش ندير لينت في لي كوليكسيون. Les collections, c'est-à-dire les tableaux dynamiques, on change la probabilité lente par count. Alors, nous, quand on a un tableau statique, la probabilité lente, c'est qui sert de stocker le nombre d'éléments dans le tableau. Au count pour les collections. Donc, il y a une matrice qui dit for, il faut se mener une autre fois. I, il gère les lignes, I, il gère les colonnes, on va afficher on va afficher la dimension de la matrice. On exécute le programme, je vois qui va changer. Il y a la console. Donc la console ها هو البروغرام ديالنا شوفوا غير هاد لابارتي هنايا دونك هنايا عندي طابلو ا اون سول ديمونسيون ها الرانك ايغال 1 سيدير اون سول ديمونسيون ها لو كونتوني ديالو طابلو ا دو ديمونسيون ها لي كوردوني وفي لا ديمونسيون ها هي فين عطاتني الرانك ايغال 2 سيدير ديمونسيون دونك هذه هي لابارتي اللي عندنا في الاول كومون ديكلاري ان طابلو تعرفنا على لا بروبابيليتي لان تعرفنا على بروبابيليتي الرانك هادشي اللي مطلوب في هاد لابارتي بيان دونك الان ما عندناش مشكل دونك غنردو هادشي كومونتير سلاش ايطوال فوالا ايطوال سلاش مزيان غنمشيو هذا لو بروميير بوين سالينا منه نمشيو للدوزيام بوين كومون ديكلاري ان طابلو لي ديفيرون ديكلاراسيون دو طابلو ها ديكلاري طابلو دو تيب انت سيتادير تو لي كاز خصكم تعرفوا الطابلو ستاتيك كاع لي كاز ميموار خص يكون عندهم ليميتي دونك شد ديكلار الا درتي انت بلا لي كاز هاد الطابلو كاع لي كاز مور دو تيب انت درت له نو لي كاز مور شين دو كاركتير لي سالير سون دي نومبر ريال ممكن ندير اوبجيكت بمعنى هنا on peut détourner le problème si vous voulez مثلا manipuler un tableau اللي هو le contenu des cases mémoire de type différent de préférence ديروا object علاش داك الساعه يكون عندك لي كاز ميموار كلهم دو ميم تيب لان التيب ديالهم هو object ولكن معليش لا كاز الاولى اونتي الاخرى ريال ولكن راه لا لونتي ولا نومبريال ولا شين دو كاركتير راه سو سون دي دو تيب object دونك ملي تخدموا شي طابلو ستاتيك دو تيب object هنا ملي تكون فوزيت فورسي عندكم لو كونتوني ديال لي طابلو سو سون دي فالور de type différent ou le type général ديالهم هو object تعطيه type object on peut manipuler type كاع ديال الطابلو ويكون كلاس دونك تقدر تكون عندكم ان كلاس مثلا ستودنت ولا ستاجير ولا فورماتور وغادير هنا طابلو ديالك فيه لي كلاس سيتادير داك الساعه خصك تمشي ديفيني لا كلاس ديالك وفي التالي غادي tu vas manipuler هذاك لو طابلو لو كونتوني ديال شاك طابلو سي اون انستانس دو لا كلاس ستودنت باغ اكزومبل دونك هنا درت لكم لي ديفيرونت ديكلاراسيون اللي ممكن تستعملوا في طابلو ستاتيك بتيت رومارك هو تلاحظوا معايا لي طابلو في السي شارب مايكروسوفت اكثري كيدير كيعطيهم ديما واحد الكاركتير اس الف بمعنى طابلو بويسكي ستوك بليزيور فالور شي حاجه بلوريال كنديروها في لي طابلو ستاتيك وكنديروها حتى في لي كوليكسيون دونك هذه غير بتيت رومارك تلاحظوا دابا هذه كومون ديكلاري هذه غير سي اون ديكلاراسيون ما كايناش لا كرياسيون دابا الطابلو مازال ما تكرياش دونك كومون كريي سالينا في دو غير لا ديكلاراسيون ان دو تروازيام نديرو ديكلاراسيون اي انيسياليزاسيون Comment initialiser un tableau? Donc, pour déclarer initialiser un tableau, ouais. Déclarer un tableau, je peux le déclarer et initialiser en faisant le syntaxe. Quand le int crochet numéro égale new. Donc, l'opérateur new, c'est lui qui permet de créer l'objet la mémoire. Donc, puisque les tableaux statiques, ce sont des variables de type référence, c'est-à-dire le compilateur qui a une adresse. Donc, le numéro, il stocke une adresse. Donc, puisqu'il faut dire new l'adresse ou une adresse. Ou le contenu du tableau, moi.
دونك انايا ممكن ندير هاد كارت ممكن تنحيدها با بروبليم. لو كومبيلاتور الي انتيليجون كيمشي يشوف لو نومبر دو كاز ميموار عندي 4 لي فالور كيف هو كيريزيرفي كارت. سينو انا كنصحكم ديما ديروا لا طاي باش ما تنساوهاش في لي طابلو ستاتيك. قال لك nous pouvons également créer un tableau et ajouter des éléments sans spécifier la taille. هي هادشي اللي قلت دابا ممكن ديروا حتى هاد القضيه كاع بلا ما ديروا هاد انت كروش. انا هاد نيو انت كروشي غادي نستعملها سيرتو ملي غنستعملوا لا ديكلاراسيون امبليسيت سيدير غنستعملوا واحد مو ريزيرفيفوار. بور لانستون قولوا في سي شارب كاين هاد السانتاكس وكاين هاد السانتاكس. ملي يكون عندكم لو تيب هنا بريسي دو بريفيرون معليش واخا ديروا هادي سي سامبل، ولكن ملي غيكون دو فاسون امبليسيت سيدير غتكون فار هذاك الساعه فوزيت اوبليجي ديروا نيو انت. حنا غنشوفوا دونك هذه ديكلاراسيون انيسياليزا. انا وريتكم دو تكنيك سوا هذه سوا هذه. دونك 3 ما كاين مشكل. نمشيو لو 4 بوين طابلو نون فاليد. دونك هنا il faut se méfier حدا راسك لا دير هاد ليرور هادي دير نيو انت نيميرو ايغال نيو انت وهنا ما تفيكسيش لا طاي. دونك ان لي كريتير ديال طابلو ستاتيك هو يكونوا دو ميم تيب والشرط الثاني هو اون دوا فيكسي لا طاي. خصك تفيكسي لا طاي حدا راسك من هاد ليرور. انا غير زدت لكم باش ما ديروش هاد ليرور. نمشيو للسانكيام بوين لاكسي لي زيليمون دان طابلو. تعرفوا لي طابلو سون اندكسي سيتير لاكسي لي زيليمون غيكون اترافيغ واحد لاندكس اللي هو اي كيبدا ديما من الزيرو. دونك انا جو ديكلار ان طابلو هو عندي فيه 4 كاز عندي 0 1 2 3. دونك هادو هما لي زيليمون طابلو. سي باغ اكزومبل مثلا درتي نيميرو 4 ايكال 6 عرفوا بلي هذا غيعطينا ايرور اكسبسيون نون جير يعطيك واحد ليرور. لا داعي نديرو ليكزيكسيون. دونك الا درنا ليكزيكسيون هذا سي كاز غيعطيك هنا يفا لوفي اون اكسبسيون بيسك مازال ما قريناش لي زيكسبسيون. نتوما الا افيشاتكم عرفوا داكشي عاد نشوفوه من بعد وهذاك الساعه نشرح لكم انايا هذاك الميساج ديال ليكسبسيون اللي غيتافيش كيتسمى لوفي دون اكسبسيون. دونك واخا عندك كات هنا راه لا ديرنيير كاز اللي عندك الحق تستعملها هي 3 حيت هو كيبدا بالزيرو غيسالي حتى 3 مزيان. دونك هذا سي اكسي لي زيليمون دان طابلو اترافير لي اندكس. غنمشيو دابا كومون ريكيبيري لي زيليمون دان طابلو سي 6. دونك 6 بور ريكيبيري هذا الطابلو بطبيعه الحال حنا الا كنا غنريكيبيريو عندي ان طابلو فيه هكا الا بغيت نافيشي نيميرو دو زيرو غيعطيني هو 10 1 2. دونك اون بو اكزيكوتي هذا البروغرام نردو غير هذا كومونتير باش تفهموا مزيان نشوفوا لافيشاج احسن باش ما تبانش داكشي بريت. دونك عندي ان طابلو فيه 4 فالور عندي 0 هو 10 1 2 3. دونك الا درنا 4 قلنا هذا ايرور. دونك لا داعي نديرو حنا نوريكم كيفاش غيتافيش هذا الميساج. احنا نافيشيو اون اكزيكوت لو بروغرام ديالنا. دونك هما تافيشاو لي 4 اليمون. لاحظوا معايا ملي غنمشي ناكسيدي لاكاز الاخرى غيعطيني ايفالوي اون اكسبسيون اون اكزيكوت حيت اكسيديت. لاحظوا الميساج اكسبسيون نون جيري. هاد الاكسبسيون اي دو تيب سيستم بوان اندكس اوت اوف رينج اكسبسيون زعما بوزيت اون دهور ديال الانترفال ديال لي اندكس. دونك هذا كيعطينا ايرور ها لوفي دون اكسبسيون. دونك من بعد اون فالو جيري حنايا ان شاء الله ملي غنقراو لي سي شارب. دونك هذا الايرور اللي ما بغيتكمش تخطئوا فيه غادي غير كوم رومارك اللي هو دونك هذا الشيء اللي كاين في هاد لابارتي. دونك ردوها سلاش ايطوال ونمشيو ايطوال سلاش. دونك هذا سي لو 6 بوين ما كاينش مشكل. 7 قال لك اسيدي اكسي اون زيليمون ا لاد دو لا بوكل فور. نشوفوا كيفاش فور كتعامل مع شي. دونك نحيدو الكومونتير. دونك بور كونسلتي لو كونتوني دان طابلو اون يوتيليزون لا بوكل فور. دونك لا بوكل فور كنحتاجوها في دو فولي سوا في لا كونسلتاسيون او بيان في لا موديفيكاسيون. الا كنت غنكونسلتي سيدير غنافيشي لو طابلو تيل كيلي هاد لي فالو غيتافيشي ما درت حتى شي تغيير. بار كونتر كيسكو سيك موديفيكاسيون ها لا بوكل فور انا في وسط لا بوكل فور شنو درت نيميرو دو اي ايكال لونسيان فالور دو اي بلس 10. جو في اكرازي لي زونسيان فالور ديال الطابلو. دونك هنا غادي ندير لا موديفيكاسيون. اذا لا بوكل فور خدامه انا قلت لك سولمون باغ فور مي با بور فور ايتش. ملي غنشوفوا فور ايتش ما عندناش الحق نديروا هاد لاستريكس حيت فور ايتش حتى هي كدير لنا لا كونسلطاسيون ولكن ما كديرناش لا موديفيكاسيون. هادشي باش فور اي بلو اوتيليزي على فور ايتش ملي كتكون لا موديفيكاسيون. ملي كتكون لا كونسلطاسيون عاد كنفافوريزيو داك الساعه لا سكريبتور فور ايتش. دونك حتى هاد النقطه بغيت تعرفوها. دونك اون اكزيكوت البروغرام انا غير لافيشاج كيفاش كنافيشي لو طابلو اون يوزون لا بوكل فور. دونك لا بوكل فور كنحتاجو لا بروبريتي داك اللي قلنا ديال لانت. لانت ديما شنو قلنا كنحيدو اون فيغ ليكزيكيسيون. pour exécuter قلنا الطابلو كنديرو ديما هنايا تي بوين لانس نيميرو بوين لانس كذلك هنايا نيميرو بوين لانس اون اكزيكيت. ها هو الطابلو ديالي ها لي فالور الطابلو سا مارش. دونك لاحظتوا معايا في لا كونسلطاسيون درنا فور ملي غيرناه شوز اللي ميمكنش دير هاد الدوزيام افيشاج ميمكنش نديرو بلا سكريبتور فور ايتش. حنا غنشوفوها من بعد.
دونك هذه سي لا ستركتور فور مزيان. دونك بوان انا لاحظتوا معايا كندوز بسرعه علاش انا ديجا قرينا لي طابلو ستاتيك ما نتعطلوش في هادشي. دونك لو سيتيام بوان كاين ندوزو لو accès aux éléments à l'aide de la boucle for each. Donc هنا utiliser la for each pour lire mais pas pour l'écriture. Donc لاحظتوا معايا for each كنحتاجوها غير في لا ليكتور ما كنستعملهاش في l'écriture. ملي كنقولوا لا ليكتور هي لا كونسيتاسيون، ملي كنقولوا l'écriture هي لا موديفيكاسيون. دونك نحيدوا الكومونتير كيما ديما سلاش باش نيكزيكوتيو هذا البروغرام ونفهموا مزيان فور ايتش كيفاش كنتعاملوا معاه. عندي ان طابلو انيسياليزي غندير فور ايتش. لاحظوا معايا لا ستركتور فور ايتش كنديروا فور ايتش ان هذا انت هو لو تيب ديال لو كونتوني طابلو فال سيت اون فار اللي كديكلار ندير فار اكس اوميغا اللي بغيت هنا ان نيميرو هنا فين كدير الطابلو او هي لا كوليكسيون وكتافيشي الطابلو. دونك لاحظتوا معايا ملي درت انت بويس سي ان طابلو ستاتيك لو كونتوني ديالو كلهم دي زونتي وانا درت ديكلاريت ان اوتر طابلو ستاتيك درت له نو عنده دي شين دو كاركتر كلهم دي شين دو كاركتر. اذا ملي غندير فور ايتش غندير سترينغ نيم او نو بحال ان نو نقدر ديتها فال هنايا باش دير فال باش تبقى عندك ديما عندك هذاك سترينغ فال وهنا خصك تشونجي هذه دير فال هي فالور لا فالور ديال. دونك عندي لا كوليكسيون الاولى دي زونتي وعندي الدوزيام طابلو ستاتيك فيه لي شين دو كاركتر اون اكزيكيت البروغرام. هذا الطابلو الاول هذا الطابلو الثاني الاول فيه لي زونتي الثاني فيه لي شين دو كاركتر المهم كلشي دو ميم تيب هذا هو لو بلوز امبورطون. بيان دونك شفنا فور ايتش قلنا لاحظتوا معايا هنا فور ايتش ما غيرتش غير كونسلتيت ما جي با لو دروا دو موديفي لو كونتينيو سوا ديال لي زونتي سوا ديال شين دو كاركتر اون يوتيليزون فور ايتش. دونك فور ايتش كتحتاج غير في لافيشاج دو سامبل. بيان دونك هذه فور ايتش كنستعملوها بزاف حتى سلاش ايطوال دونك هاد لو بوين ما كاين مشكل 8 ما فيه بروبليم. دوزو 9 هنا غنتعاملوا مع لي طابلو بلي فونكسيون c'est-à-dire comment faire la technique de transmission de paramètres par référence. Donc on va appeler une méthode سميتها change array ها هي. donc on va نحيدوا كيما هذا لي كومونتير شنو فيه هذا المورسو دو كود. عندي ان طابلو initialisé غادي نافيشي لو طابلو avant l'appel هذه سي avant appeler la méthode. une fois كندير تشينج اري سطر لي عليها حيت لتحت حيت تشينج سيت اون ميثود ستاتيك بمعنى غتكون تحت مين غنهبطوا لا فونكسيون مين فين دو مين. هنا غنحيد هذا الكومونتير باش ننفذوا هذا البروغرام. دونك هاد لا ميثود سميتها تشينج اري شنو صيفطنا له اون بارامتر. لاحظوا معايا صيفطنا ان طابلو نيميرو هذا الطابلو هو اللي صيفطنا اون بارامتر. وخصكم تعرفوا لي طابلو اون سي شارب سو سون دي فاريابل دو تيب ريفيرونس يستوك لا ريفيرونس بمعنى هنايا ملي درت لابي تشينج راني هاد لا فاريابل يستوك لا ريفيرونس راه ما عنديش الحق ندير داك لومو ريزيرفي اللي قرينا في لي نونسيون دو باز ندير ريف نيميرو. عقلت على ريف نيميرو كنا نستعملها هذه ولكن ملي كتكون عندي داك لا فالور ترونسمي سيت اون فالور دو تيب فالور ونبغي ندير لا ترانسميسيون بار ريفيرونس كندير لومو ريزيرفي. هنا الطابلو لا داعي دير غيف انا لا درتي غيف غتولي عندك سيبات بحال عندك اون ادريس دي نوتر ادريس غيف اصلا النيميرو il contient une référence راه ما خصناش نديرو غيف. دونك هنا لا داعي بمعنى غنحيدو غير راه ديجا هاد النيميرو il contient la référence وكذلك ثاني لا داعي. وهنا كنكونوا درنا ابليكينا لا تيب دو ترانسميسيون اللي هي لا ترانسميسيون دو بارامتر بار ريفيرونس سي لا ريفيرونس كي ترانسمي سي با لا فالور. اذا هنا غيوقع اون فوا كندير لابيل فونكسيون لو بروغرام يساريت كنسميوها انتريبسيون لوجيسيال. لو بروغرام كتوقع له انتريبسيون هنا كيحبس علاش غيمشي يقرا لنا لو بروغرام هذا كي اكزيكيتي لو بروغرام اش كيدير هذا البروغرام كنعطيه l'adresse كيولي عندي دابا AR عندي AR ونيميرو دو زوبجي كي ستوك لا ميم ريفيرونس دونك بجوج بهم نبوينتيم على لا ميم شوز لو ميم طابلو اللي هو 1 2 3 4 هذا لو طابلو راه الي ريفيرونسي باغ نيميرو هو 1 2 3 4 5 وعاوتاني ولا ريفيرونسي باغ AR il contient l'adresse ديال داك الطابلو. اذا اش غيدير هاد لا ميثود AR غتتعامل مع AR ماشي مع النيميرو غتشونجي غتموديفي لو كونتوني غتزيد عليه بلس 10 شتي كاع الطابلو غتزيد عليه دونك 1 غتولي 11 2 غتولي 13 اي انسي دي سويت المهم 10 على لي فالور كاملين. شكون اللي شونجا تاع لا فونكسيون وشكون اللي الطابلو اللي تشونج ار ملي غنمشي نافيشي ما غنافيشيش ار اش غنافيشي ابخي لابيل جو في افيشي النيميرو انا النيميرو ديالي فيه 1 2 3 4 5 وعيطت لا فونكسيون ولا فونكسيون راه فيها الطابلو سي ار وانا غنافيشي لو طابلو ديالي سميتو النيميرو. داك لو شونجمون اللي غدير لا فونكسيون داك الشيء غيوقع في لو طابلو غيوقع حتى على الطابلو نيميرو
puisque les deux variables, soit numéro ou l'arrière, ils stockent la même référence. Donc, tableau de changement. Donc, le rôle de la transmission de paramètres par référence. Mais quand on réfère le contenu. Donc, la méthode réirat, il faut l'exécution. On va le tableau de change. Un tableau initial, avant l'appel, après l'appel, il va changer. Le tableau de numéro. شكون اللي غيروا غيرنا الطابلو AR ولكن انا من افيشي الطابلو نيميرو لقيته تغير دونك هذا سي لي زوبجيكتيف ديال هاد لابارتي مزيان كنظن تكونوا فهمتوا هاد لابارتي غتحتاجوها بزاف في البروغراماسيون اذا لا ترانسميسيون لاحظتوا معايا دو بارامتر بار ريفيرونس ولينا فاهمينها ملي كنترانسميو اون فاريابل دو تيب ريفيرونس دونك 9e بوين فهمنا نمشيو لي طابلو تيبي امبليسيتمون اون فا utiliser un mot réservé سميتو var. ديجا شفنا في لي نوسيون دو باز ياك شفنا فار وشفنا ديناميك قلنا فار خص لا فاريابل تكون ديجا انيسياليزي وهذاك فار كتاخذ لو تيب ديال داك لا فالور انيسيال اون فوا كتاخذ داك لا فالور انيسيال اون نا با لو دروا دو شونجي لو تيب ديال داك لا فالور داكشي اللي غيوقع لينا هنا بان في الطابلو دونك نحيدوا لي كومونتير هذا غير كور دونك نمشيو هنا نديرو سلاش ونهبطوا هنا نديرو سلاش دونك شنو عندي هنا قال لك لي طابلو بوف اتر ديكلاري علي دو لا فاريابل امبليسيتمون كنقولوا امبليسيتمون بلا هاد لو تيباج غيكون الي اسيمي بار لو كومبيلاتور سي با بار لو ديفلوبور دونك هادشي غيدير دو فاسون اوتوماتيك لو تيب دو طابلو اي ديدوي دي زيليمون سبيسيفيك دون لينيسياليزاتور دي طابلو بمعنى انت ملي غدير فار هو اش كيدير لو كومبيلاتور كيمشي يشوف لي فالور ديال الطابلو سو سون دي زونتي صافي هاد فار راه انت حطيت نحطوا الكيسو شنو عطاه انت كروشي بلا هاد فار لاحظتي راه ما كاينش كروشي ملي كنديروا فار كنديروا غير فار راه فار رافد ولا بحال داخل في الدماغ ديالها راه سي ان نونتي كروشي بمعنى سي ان طابلو هنا فين كتجي لينيسياليزاتور قلت لكم في الاول راه سي اون اوبليغاسيون خصك دير نيو كروشي راه ما يمكنش تحيد هذا القاعده اللي كنا درنا الاول ولا فالور نو باش خصو يعرفوا طابلو هو سطر بالعلى الاحمر سي اوبليغاتوارمون خصك دير داك لابارتي ديال نيو كروشي مزيان تعرفوا علاش سي شارب داير هذه القضيه على ود هذه القضيه ان ملي غنبغي نستعملوا لو مو ريزيرفي فار في طابلو سهله في السانتاكس ديالها فار نيميرو دونك هذا سي ان طابلو نيو كروشي هو غير كيشوف نيو كروشي كيعرف هاد فار سي ان طابلو وفي التالي كيمشي يشوف لي فالور بويس دي زونتي كيقول التيب ديال الطابلو راه دي زونتي دونك انا ملي غندير فور اتش غندير له غير فار ان نيميرو راه فار راه في دماغو راه اونتي دونك افيشي لنا الطابلو قال لك اتونسيون اون نا با لو دروا دو فير نيميرو 00 ايكال 2.5 بمعنى انا بديت هو ملي قلت له راه لو كونتين ديال الطابلو دي زونتي راه ما عندكش الحق تردهم ديغيير او دي شين دو كاركتر او كاركتر دونك هادي فار الا بغيتي دير هاد القضيه خصك تشونجي فار بار ديناميك حنا بالنسبه لي طابلو كنستعملوا بزاف غير دونك هذا الا كان عندي ان طابلو دي زونتي الا كان عندنا ان طابلو هو لاحظتوا معايا دي شين دو كاركتر دونك ملي ندير نيو كروشي فار لاحظتوا غتكون سترين كروشي دونك في دماغو راه ولاو دي شين دو كاركتر دونك هنا ملي غنافيشي فال انو غيافيشي لي شين دو كاركتر دونك سوا ديروا داك لي ديكلاراسيون اللي شفنا في الفوق او تستعملوا فار غير عرف راسك ملي كدير فار بلا ما دير كروشي اون اكزيكيت البروغرام ديالنا غيعطيني لو طابلو ديالي لي فالور اونتي هو ولو طابلو ديالي اللي فيه شين دو كاركتر واستعملنا لو مو ريزيرفي فار بيان هذا لو مو ريزيرفي فار مزيان سي شارب كيستعمل هاد لا تكنيك هذا كتسمى تيباج ديناميك دونك سلاش ايطوال وغنمشيو هنا ونديرو سلاش هذا سي لو بوين 10 دونك 10 مزيان نمشيو لو 11 بوين هنا غنشوفوا لي ميثود ستاتيك دو لا كلاس اري كيما شفنا قلنا لا كلاس اري سي اون كلاس كي ابستريت puis c'est une classe abstraite donc il est non instancielle la classe mère array il sert pour être dérivable donc tous les tableaux اللي هما ستاتيك اللي غنستعملوه حنا عندهم واحد تيب غير هو اللي انونيم ما عندوش لو نون هذوك لو تيب راه il hérite tous les membres de cette classe c'est-à-dire فين ما تبغي تابليكيو شي ميثود ملي كنقول ممبر سوا بروبريتي ولا ميثود على اي طابلو راه هذاك لي ممبر راه كاينين في لا كلاس مير راه ممكن نمشي نكونسيتيو اكسبورتور دوبجي ونديرو هنا system point array system.array entrée system.array ou l'array array directement هو نشوفوا لي كلاس هي system.array هي لا كلاس ديالنا اللي abstraite وحنا ديجا عرفنا une classe qui est abstraite et non abstraite donc on n'a pas le droit d'écrire array t égale new array donc هذا erreur fatale
شنو هما لي مونبر اللي كاينين؟ ها هما كاع هاد لي ميثود راه ديال لا كلاس اري. قلت غتلقاو السورت وداكشي اللي شنو ديال الريفيرس ولا بروبريتي لانت اللي شنو قبيله والران. دونك هادو فين كاينين هاد لي مونبر؟ كاينين في اري. دونك انا فين من بغي نحتاج شي حاجه راه غندير اري بوين هذاك لا بروبريتي او اري بوين داك السورت ولا اري بوين ريفيرس اي انسو دي. نرجعوا لبلاصتنا. Donc, on va utiliser les méthodes. Tous les tableaux, tous les tableaux en C# sont dérivés d'une classe de base abstraite système. La classe array comprend des méthodes statiques. Des méthodes statiques. Mais quand on dit méthode statique, c'est-à-dire au moment de l'appel, la classe pour la méthode. Le tri, on dit la sorte, on dit array.source. Pour créer, manipuler et rechercher et trier. Donc, je ne ممكن نديروا بلي tableaux statiques. ممكن نكريو ممكن مانيبيليهم سيتيدير غير لاجو ولكن ما يمكنناش نانسيريو دي فالور فوس طابلو ما يمكنناش نسيبريميو دي فالور ان انتيريور طابلو هادو الشوز اللي غنشوفوهم ان شاء الله في لي كوليكسيون داكشي باش كنقولوا لي طابلو ستاتيك سون ليميتي ماشي بحال لي كوليكسيون اي سون بلو جينيرال بيان دونك غنمشي نشوفوا دابا ايتود دو لا ميثود سورت اي لا ميثود ريفيرس حيدوا الكومونتير بارتي هي هادي السورت هادي الريفيرس حد مزيان عندي ان طابلو انيسياليزي لي فالور سون سيزي دو فاسون الياتوار سيتادير ما كاينش لوغ وحنا غنطلبوا واحد لا ميثود سورت اللي كاينه في لا كلاس اري اللي غتري لنا غنديروا في الاول لو تري اللي اون اوردر كرواسون كنقول كرواسون سيتادير لو بلو بيتي فير لو بلو غران غنافيشي لو طابلو افون لو تري دونك ديجا عرفناها سي فور ايتش من بعد غنعيط لا ميثود سورت لا ميثود سورت سي اري بوين سورت مزيان هذا سي لو تري ولكن قبل ما نتري باش ما نكونش كنخدم بيتمون انا ديما انت ملي تبغي تري غير يكون عندكم هاد لابارتي لا نونسيون دو تري قول انت طرح على راسك سؤال قول جو تري كوا هنا في هذه الحاله جو تري دي زونتي بمعنى جو تري هاد اونتي سي ان تيب ديالو سي انت وكنعرفوا لي بريميتيف سو سون دي فاريابل سو سون دي تيب دو فاريابل دو تيب فالور دونك فين ما تري لي فاريابل دو تيب فالور عرف هادشي اللي كنديرو هو اللي غيصلح اما الا كنتي غتري دي فاريابل دو تيب ريفيرونس حاجه اخرى دونك هاد المساله هذه ان شاء الله غادي نشوفوها ولكن حتى غنقراو لي زانترفاس ملي غنقراو لي زانترفاس نو سوم اوبليجي حيت لي زانترفاس غنقراو لي زانترفاس كي فون اتر بيرسوناليزي c'est-à-dire qui vont être créés par le développeur mais il existe d'autres interfaces qui sont prédéfinies وحنا ملي غنبغي نتريو دي طابلو اللي عندهم لو كونتوني ديالهم دي فاريابل دو تيب ريفيرونس سوا ستاتيك ولا ديناميك نو سوم اوبليجي دامبليمونتي واحد الانترفاس سميتها اي كومبارابل وهذا الانترفاس كي كومبارابل اللي بريديفيني في الفريم ورك وحنا داك الساعه غادي نحتاج منين نحتاجوها تنقراو لي زانترفاس غادي ناجلوها شي شويه تنقراو لي زانترفاس pour l'instant on va trier seulement les variables de type donc j'affiche le tableau avant le tri من بعد غنعيط للسورت السورت كدير كتافيشي ديجا شفناها غتافيشي غادي نعيط للسورت غتري ومن بعد غنافيشي لو طابلو ديالي ابري لو تري من بعد انا الا قالوا لي تري اون اوردر ديكرواسون جو سوي اوبليجي نتري بعدا اون اوردر كرواسون وعاد نعيط لا ميثود سميتها الريفيرس لا ميثود ريفيرس كترونفيرسي ليا لو طابلو كيولي ديك الساعه تري اون اوردر ديكرواسون دونك هادشي اللي كاين دونك كاينه السورت وكاينه الريفيرس اون اكزيكيوت لو بروغرام ها لو بروغرام ديالي غنشدوه من هنا حتى هنا تبع معايا عندي avant le tri ordre croissant هنا كنا سيزينا لو طابلو انيسيال سيتيدير كانوا مسيزين دو فاسون الياتوار après le tri هو en ordre croissant 6 8 10 15 ملي درنا لا ميثود ريفيرس هو ترونفيرسا ولات من الكبير للصغير 6 15 10 8 6 سي سامبل ندوزو دونك هذه سي لا ميثود سورت اي لا ميثود ريفيرس ديجا شفنا في ليكزيرسيس 1 في لا سيري نيمو 1 مكاينش مشكل يا هادي سي لو 11 لا 11 هاد لو 11 بوين شفت فيه بزاف دونك غنديرو ليتيد دو سورت ها هي 1 غنمشيو للدوزيام بوين وغنشوفو 2 كلير clear c'est une méthode il définit une plage d'éléments dans un tableau à la valeur par défaut de chaque type d'élément شوفوا معايا هاد لا méthode clear هي effacer ou bien vider نحيدو الكومونتير مزيان نفهموا هاد انا الا كان عندي ان طابلو فيه هاد لي فالور avant clear je vais afficher le tableau avant de le vider من بعد غنعيط لا ميثود كلير هاد كلير شوفوا لا سينياتور ديالها شنو كاين لو بريمي بارامتر خصك دوز الطابلو والدوزيام بارامتر سي لانديس والتروازيام بارامتر سي لا لونغور ديال الطابلو ديالك دونك مزيان تعرفوا لا سينياتور لو تيب دو روتور ديالها سي فويد ما كتردينا حتى حاجه وهي سي اون ميثود ستاتيك خصك دير اري بوين ها هي لا ميثود من بعد غنافيشي الطابلو اون فوا ندير لابيل غنافيشي الطابلو ابري هاد لابيل دو لا فونكسيون هادشي اللي كاين
Donc, لاحظتوا معايا, le premier paramètre, c'est le tableau, deuxième, c'est l'indice, et le troisième, c'est la longueur, le nombre d'éléments. On exécute. Avant clear هذا الطابلو ديالي, منين فيديتو شنو طيرت 10 و 15 باش رومبلاسون بار 0 0 0. علاش رومبلاسون ب 0 0؟ دونك هاد لا ميثود كلير اش كدير, هذاك لي فالور اللي انت سيبريميتيهم ولا افاسيتيهم ولا حيدتيهم, لو كومبيلاتور كيتكلف واش كيدير, كيشونجيهم باغ لي فالور باغ ديفو ديال لو تيب ديالهم. التيب ديال هاد لا فالور هي انت, هي لا فالور باغ ديفو 0 انت 0. كون كانت شين دو كاركتير غير رومبلاسيها بار شين فيد. كون كان مثلا اوبجي غير رومبلاسيها بار نول, هذه غتكون نول وهذه نول. Ça marche. Donc, عارفين لي فالور, هذاك النومبر غير غيكون 0.0 0.0 et ainsi de suite. Donc, هذه هي كلير. Donc, c'est simple. Bien. Donc, clair, ما فيهاش مشكل. نحيدو كومنتير سلاش étoile. دابا غنمشيو une autre méthode سميتها copy. Comment copier un tableau dans vers un autre tableau. Donc, la copie, درت واحد petit commentaire هنا, غندير كومنتير سلاش نحيدوه ونمشيو حتى لا remarque. نمشيو غندير لا بارتي حتى لهنا. دونك هاد كوبي خدمت فيها بزاف. علاش؟ انا غنشوفوا شي حوايج مهمين حتى هنايا. لاحظوا معايا عندي ان طابلو انيسيال. انا الطابلو غنمشي بارتي بار بارتي. غنمشي مني درت هنايا هادي, غنجي لهنا وغندير هنايا واحد من هنا حتى لاش حتى لا رومارك. سي جو شونج اذا هنا ايطوال سلاش, وغنجي لهنا وغندير ايطوال, بمعنى الشيء الاخر اللي خصني ندير عليه هادشي, هذا هو اللي غنخدم عليه. اذا هاد لابارتي من هنا حتى اذا سلاش ايطوال حتى لافين. قبل ما نسد, وهنا غندير مثلا مزيان. نمشيو هاد لابارتي الاولى ديال كوبي. عندي ان طابلو اللي هو ستاتيك هاو. من بعد انا افيشي هاو. من بعد غادي نكري ان طابلو سميتو تي كوبي. اش غنعطيه؟ غنكريه وغندير له نفس لاطاي ديال الطابلو الاول ديال الانيسيال, وغندير تي كوبي وغنعيط لا ميثود سميتها كوبي. هاد لا ميثود كوبي شنو هي لا سينيورتي ديالها؟ لاحظوا مع كوبي شنو فيها, ما كطرد لينا والو, سي فويد. هي سيتي ميثود دو كلاس, ولكن البارامتر الاول السورس اري, زعما لو طابلو انيسيال, وهذاك اللي بغيت نكوبيه هو السورس, هو النيميرو. الدوزيام بارامتر سي ديستيناسيون اري, زعما لو طابلو اللي بغيت جديد تي كوبي. و لو تروزيام بارامتر سي لا لونغور, لو نومبر ديليمون ا كوبي. دونك النيميرو تي كوبي و سي. دونك انا نكوبيو كلشي بيسك الطابلو فيه 5 دي زيليمون, غنكوبيو كاملين دون سي طابلو. مزيان. دونك عندي ان طابلو سميتو نيميرو, عندي ان طابلو سميتو تي كوبي, وغنكزيكيتي ونشوفو شنو. دونك لو طابلو نيميرو ديالي ها هو, ولو طابلو تي كوبي ديالي هو هما بحال درنا تي كوبي. دونك ولاو عندي دو طابلو, واحد سميتو نيميرو واحد سميتو تي كوبي, ولكن عندهم لو ميم كونتون. واش هاد الطابلو هو بحال شنو غيوقع دابا؟ هي اللي بغينا نشرحو في هاد لابارتي. دونك عندي دو اوبجي كي بوسيد دي ادريس ديفيرون مي il contient le même contenu. دونك هنايا ديال لا رومارك اللي قلت شنو قلت لكم في لا رومارك؟ قلت لك هنايا سي جو شونج لا فالور دو لان نيمبليك با لو شونجمون دو لوطر. دونك غنمشي انا اش غندير؟ غنحيد هاد الكومونتير, غندير تي كونترول اكس ونهبط تنافيشي حتى لا رومارك كونترول. تبعوا معايا دابا. انا غنجي ندير واحد لانستريكسيون تي تو كوبي. جو في موديفي لا بريمير كاز ديال الطابلو تي كوبي. غنكرازي لونسيان فالور نرد ايكال 1000, و اون فوا اكرازيتها غنافيشي لي دو طابلو ابري كوبي. ها الطابلو ديالي هنايا ابري شونجمون, نمشي كوبي ابري شونجمون. Je vais changer le tableau. Après changement, غنافيشي النيميرو, غنافيشي تي كوبي. لاحظ معايا شنو يوقع. تي كوبي غتغير, اما النيميرو ما يتغيرش. علاش؟ انا جي اكرازي لو دوزيام واخا عندهم لو ميم كونتون. هذا هو ديال الميساج اللي بغينا نوصلو لكم. اون اكزيكيوت. شوف معايا لا بارتي ابري شونجمون. ها الطابلو ديالي انيسيال. الطابلو انيسيال ملي درت لو شونجمون النيميرو ما توقع فيه حتى شونجمون. بار كونتر تي كوبي لا بريمير كاس شونجات ولات مزيان. هادي واحد. لاحظوا معايا انا غندير ان اوتر رومارك. دونك هادي فهمنا. نمشيو لا رومارك نيميرو 2. لا رومارك نيميرو 2 غنجي هنا. دونك حنا باش نربحوا الوقت يعني خليكم ماشي مشكل, نحيدو غير لي كومونتير ونحيدو هذا. فين درناه هذاك واحد. يقول هاد لو بوين دابا هنايا في لا رومارك نيميرو 2 غندير تي كوبي ايغال نيميرو. دابا شديت هاد لي دو طابلو درت افيكتاسيون, شديت لا ريفيرونس دو نيميرو عطيتها تي كوبي.
دابا حتى هادي سي كوبي مي جي كوبي كوا لي ريفيرونس لا ريفيرونس ديميرو عطيتها لي كوبي جبت لك الكومونتير مانتنون سي جو شونج لو كونتوني دو لان امبليك لو شونجمون دو لوط لاحظ معايا ملي غندير تي كوبي 0 موان 1000 وهنا غندير ابري افيكتاسيون غادي نافيشي لي دو طابلو النيميرو تي كوبي ولاحظ معايا هاد موان 1000 غتكون عند لي دو طابلو علاش باسكو درت لافيكتاسيون تعرفوا لافيكتاسيون pour des variables de type référence, j'affecte quoi? La référence de numéro dans tes copies. Et qui voulait dire deux objets qui possèdent la même référence, c'est-à-dire un changement على واحد كيوقع حتى على الاخر. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. تبعوا معايا. غنمشيو هاد لابارتي ديال ابري شوفوا معايا غير ابري افيكتاسيون، c'est-à-dire غير هاد الريزلت. هيا ابري افيكتاسيون. لاحظتوا معايا الطابلو نيميرو هيا البريمي كاس ولات فيها موان 1000 وكذلك لو طابلو تي كوبي حتى هي ولات فيها موان 1000. دونك لاحظتوا معايا لوبيراتور دافيكتاسيون ماشي بحال تي كوبي اللي درنا خويا مزيان. دونك هادي مهمه هاد الانستركسيون ديال ايغال ملي يكون عندكم ليغاليتي اونتر دو فاريابل دو تيب ريفيرونس تولي فاهمينها بيان. دونك هذا سي لو بوين سي لا ميثود شنو سميناها لا ميثود ياك كوبي. اذا غنجيو هنا نديرو سلاش ايطوال سين ولا مازال خدامين خليهم نديرو سلاش ايطوال علاش لا هاد لابارتي كامل تي كوبي حتى لهنا. دابا غنمشيو باش يبقى عندنا هذا الكومونتير ندوزو دابا اون اوتر ميثود ندوزو الكلون لا ميثود كلون. هاد لا ميثود كلون بحال لا ميثود كوبي بالنسبه لوبيراسيون شنو كدير بجوج بهم كيكوبيونا لو كونتوني دان طابلو فيغ ان اوتر طابلو. يعني نشوفوا معايا هاد لا ميثود كلون شويه بارتيكولير. غنحيدو لي كومونتير اللي نديرو سلاش ونعطو حتى لهنا ونحيدو الكومونتير هذه. دونك جي انيسياليزي هاد الطابلو نيميرو كيما العاده ودرت هنا باش نفهم لكم المسائل نحيد الكاست باش تفهموا شنو واقع. انا لا ميثود كلون درت هاد الطابلو انيسيال دونك هنا جافيش هنا درت لافيكتاسيون من احسن ندير لانستركسيون هنا نجيب ابري كونترول اكس ونجي ندير هنا شونجمون ياك نخليها علاش لا. دونك عيط درت هنايا جي كري ان طابلو سميتو تي كلون نيميرو طابلو واحد اخر شنو درت له ابليكيت عليه لا ميثود كلون بوان نيميرو ولكن ملي درت كلون بوان نيميرو قراو معايا شنو غيعطيني لانتيليسان قال لي امبوسيبل دو كونفيرتير امبليسيتمون لو تيب اوبجيكت اون انت وكتب لك بوان اون كونفيرسيون اكسبليسيت اكزيست داك اونتر بارونتيز ان كاست ايتيل مونك دونك كاست مونك. لاحظ معايا نحط الكيرسور على كلون شو كلون كدير كلون سي اون ميثود دو كلاس خاصك دير ان رابون كلون لو تيب دو لوتور سي اوبجيكت انايا لو تيب ديال هاد الطابلو شنو هو سي انت كروشي حيت طابلو وانايا هاد ليكسبريسيون تيب ديالها اوبجيكت كي امبوز لو تيب اش شفناه كنقولوا هاد لا فاريبل دو سورسي سي ال كي امبوز لو تيب بمعنى لو تيب اوبجيكت خصو يتحول فير انت كروشي ها هي اوبجيكت فير انت كروشي دونك هذا كبير على اذا كاست اذا خصني نجي نكاستي هنا اونتر بارونتيز وندير غير لو تيب اللي عندي بواحد كونترول سي ونجي ندير هنايا ان كونفيرسيون كاست سي ا سي اكسبليسيت دونك دابا مزيان كلون هذا هو الفرق ما بين كوبي وكلون. كوبي ما كتحتاج الكاست وكلون كتحتاج الكاست. دونك هنايا ملي غنافيشي لي دو طابلو هاي نافيشي الطابلو نيميرو ونافيشي تي كلون غيكون بحال قبيله بلا غيوليو عندي دو طابلو دو زادريس ديفيرون ولكن عندهم لو ميم كونت. جي اكزيكيت لو طابلو جوج ها الطابلو نيميرو ها الطابلو تي كلون جوج دونك هنايا سي جو شونج لان نمبليك با لو شونجمون دو لوط. الا شونجيت شي فالور ديال النيميرو هذا ما يوقع فيه حتى حاجه ولا شونجيت الطابلو تي كلون ما يوقع فيه. علاش كل واحد واخا عندهم دابا لو ميم كونتوني ولكن كل واحد عنده ادريس ليبر. دونك كيما هضرنا على كوبي نفس المساله على كلون. دونك هادشي اللي كاين في هاد لابارتي ديال ديال كلون لي طابلو ستاتيك هادو هما هاد المسائل اللي خصكم تعرفوا. دونك هاد لو بوين سالينا منه بمعنى خصني نمشي لهاد هادي سي ديكلون سيتادير هادي غنردها ايطوال وغنطلع للفوق فين كاين كاع لي طابلو. شوفوا معايا فين هضرت على لي ميثود ستاتيك بمعنى هادي خصني نردها سلاش درت دابا بان هادي خصني نردوها سلاش دونك هادي سلاش ايطوال اونطري ونهبط لتحت تنهي تلا فين سالينا اون مارك 2 لا ديرنيير هادي سي كلون
دونك هذه ما خصهاش تبقى ياك هذه ما خصهاش تبقى وهاني ها هي دونك هنا مزيان هادي الشيء اللي كاين في هاد لابارتي ديال لا كلاس اري مزيان دونك شفنا كاع لي 11 بوين كلهم شفناهم بمعنى لا كلاس اري مابقاش مشكل اما الا بغيت ترد هاد لو مورسو دو كود كله اون كومونتير غنمشي لهاد اف ترو اند اف هنا رد هادي فولس هنا نكونوا سالينا من لا كلاس اري دونك اري سالينا اذا هاد لو بوين ايتيود دو كلاس اري هادشي اللي بغينا دونك هادي سي اوكي لا كلاس اري ثاني دابا غنمشيو ان اوتر بوين نمشيو دابا لي كوليكسيون ها لي كوليكسيون المهم غنشوفوا هاد لي كوليكسيون غنشوفوا اري ليست ولا كلاس هاش تيبل سورتد ليست وغنشوفوا ستاك لا كلاس ستاك وغنشوفوا لا كلاس كيو هاد لي كلاس كاملين فين كاينين غنمشيو ليكسبادو دوبجي وغنجي ندير له انايا حيت كلهم لي كوليكسيون فين كاينين في واحد النيمسيس سميتو سيستم بوان كوليكشنز هادو نون جينيريك لي كوليكسيون نون جينيريك بوان كوليكشنز نشوفوا لي كلاس سيستم بوان عطينا كوليكشن وعطينا سيستم بوان كوليكشنز نيم سبيس ها هي سيستم بوان كوليكشن كليك هنا بغينا لي كلاس ها هما ها لي كلاس اللي كاينين شيا دونك حنا غنشوفوا اري ليست وقلت لكم غنشوفوا الهاش تيبل وغنشوفوا السورتد ليست وغنشوفوا ستاك وغنشوفوا كيو 5 لي كلاس من هادشي كامل بطبيعه الحال انا بغيت نهضر على هادشي هما لي زانترفاس كاع هاد لي كلاس هاد لي كوليكسيون كي امبليمونطي واحد المجموعه ديال زانترفاس مارش وكاينه واحد لا ستركتور حتى هي ديكشناري غادي نحتاجوها في لي كوليكسيون مارش دونك هنا لاحظوا معايا الا مشينا للاري ليست اللي غنبداو هاد الاري ليست سي اون كلاس كونكريت دونك عندنا واحد المجموعه لي ممبر هما اللي غنديروا لهم ليتي ديالهم كما شفنا قبيله مثلا باغ اكزومبل لا كاباسيتي غادي نهضروا عليها او ليو دو لا بروبريتي لاند كاينه كانت هو لو نومبر دياليمون اللي عندي في الطابلو دونك نرجعوا للتي بي ديالنا دونك شنو كان هنا لو تي بي ديالنا غنبداو بالاول قلنا سي اري ليست غنمشيو بعد اولا كومونتير ولي دو فولس غنديروا ترو باش نيتيديوه دونك كاين واحد بتيت انتروداكسيون قالك اري ليست est un type de collection non générique من بعد غنشوفوا لي جينيريك il peut contenir des éléments de n'importe quel type de données دونك مزيان تعقلوا عليه اري ليست فين ملي واحد شي طابلو لو كونتوني ديال داك الطابلو اللي هو ديناميك وشاك كازا فيها تيب مختلف على التيب الاخر فكروا في اري ليست هذه وحده il est similaire à un tableau راه بحال طابلو sauf qu'il se développe automatiquement بين لا طاي ديالو il n'est pas fixe à l'avance non la taille ديالو il est variable il se change au cours du temps au fur et à mesure فين ما يحتاج هو كيحتاج يزيد دي كاز ميموار كيديرهم دو فاصون اوتوماتيك هنا نشوفوا لا بروبريتي كاباسيتي من بعد قال لك il est similaire sauf qu'il se développe lorsque vous y ajoutez des éléments contrairement à un tableau vous n'avez pas besoin de spécifier la taille لا ما تحدد لا طاي هو الراس مثلا في الاول دار 4 هو ريزيرفا لوطوماتيك هو السائل كيريزيرفي 4 وانت درتي 5 كاين هو كيمشي ريزيرفي 8 حنا غنشوفوا هذا لو با دانكريمون اللي كاين دونك هذه بعدا اولا كاين اون ليجير عاد كاينه اون اوتر ديفيرونس قلنا لي طابلو ستاتيك لي زوبيراسيون ممكن هي ممكن تاكسيدي ليليمون ممكن تاجوتي ان اليمون ممكن تسبريم ممكن تاكرازي زعما دير لا ميزاج ولكن دوطر اوبيراسيون كومون انسيري ان اليمون ا لانتيريور ديال الطابلو ولا كومون سوبريمي ان اليمون او بيان اون كوليكسيون واحد الرينج كنسميو ان انترفال دي فالور ما يمكنش نديرهم بلي طابلو ستاتيك شوز هادشي علاش لي كوليكسيون سون بلو جينيرال دونك هادشي غنشوفو كامل دونك لي زوبيراسيون اللي غنشوفو بالنسبه للاري ليست كاين 1 جوسكا 12 في الاول غنشوفو ايتود دو لا كوليكسيون اري ليست غنشوفو الكونستركتور ولا كاباسيتي اي فور اكس من بعد غنعرفو كيفاش اجوتي ان اليمون ا لانتيريور طابلو اجوتي اون كوليكسيون انسيري ان سول اليمون انسيري اون كوليكسيون سوبريمي ان اليمون فيرسون 1 ولا فيرسون 2 comment supprimer une plage d'éléments on va comment supprimer tous les éléments de la liste comment vérifier l'existence d'un élément dans une collection, vérifier la position d'un élément dans une liste, et finalement, comment convertir une collection vers un tableau statique. Bien. Donc, c'est l'étude de la classe ArrayList. Nous allons le point le point. Le point
Donc, le point الاول غنشوفوا comment définir un constructeur, la propriété capacité et for each. نحيدوا اسيدي الكومنتير باش نفهموا المسائل. دونك هنا شنو عندي هنايا جو في انيسياليزي. لاحظوا معايا لا كوليكسيون ديالي اش كدير كلاس اوبجي ايكال نيو كلاس. لا لين ساهله كنعرفوا نديروها. Array c'est une classe concrète, donc il est instantiel. Je peux créer un objet à partir de cette classe. Donc AL1 c'est une collection, c'est un tableau. type ديالو هو array. انا غنمشي في الاول هو لاحظ معايا الطابلو ديالي خاوي. غنطلب لا كاباسيتي ديالو. ملي غيافيشي اش غيقول لي؟ شنو هي لا كاباسيتي؟ هي شحال من كاز ميموار عندك في الطابلو؟ غيقول لي زيرو حيت مازال خاوي. بالتالي غندير انا AL1 ايكال نيو اريز 1. هذه هي كومون انيسياليزي. كدير لي زاكورال. عطيتو 10 عطيتو اون سول فالور. ملي غنطلب لا كاباسيتي انا درت اون سول فالور. هو اش غيقول لي؟ هو اذكي اون فوا كتعطيه 1 هو كيريزيفر بربعه. غيمشي غيدير لك اورك غيعطيني 4. هو كيمشي ريفيزي كيفوتني هو باش نزيد كيعطيني الصلاحيه نزيد 1 2 3 4 مزيان. اون فوا تفوت ليه داكشي اللي كيدير في دماغه. لاحظت معايا من بعد غندير نيو اريليس و جو في انيسياليزي افيك 4 4 فالور 5 فالور. دونك غنفوت لا كاباسيتي ديالو. اش غيدير هو اوتوماتيكمون هذاك لو با اللي عنده في دماغه كيدير 4 غيزيد عليها 4 اخرى هي 8. دونك غيدير لي اورك بوان كاباسيتي غيدير لي 8. دونك انا قبل ما ندير هاد فور ايتش غندير واحد سلاش ايطوال هنا باش تشوفوا معايا غير هاد لابارتي هنا ايطوال سلاش. تبعوا معايا غير هاد لابارتي. دونك هنا غير هنا نشوفوا بعدا نفهموا الكونستركتور اللي خاوي. دابا بور لانستون كنستعملو من بعد نشوفوا السيرشارج. دونك هذا ملي كيكون عندي ان كونستركتور ديال اريليس فيد سيتادير كي ريزيرفي كيبدا ب 4 في الاول 0 اون فوا كتدخلو 1 كيدير 4 من بعد كيدير 8 اي انسي دو سويت. دونك هنا غادي جو في اوتيليزي لا بروبريتي كاباسيتي ا 3 ريبيز 1 2 3. في الاول كي يكون خاوي ملي زدتو ان سول اليمون ملي زدتو 5. شوف معايا في ليكزيكيوشن شنو يعطيني. لاحظتوا معايا ملي كان خاوي قال لي كاباسيتي 0. ملي دخلت ان سول اليمون دار كاباسيتي قال 1. ملي دخلت 5 فت انا داكشي لا كاباسيتي ديالو. شنو دار هو؟ طلع زاد 8. دونك انا من دابا 5 الا مشيت توصل 9 غيدير هو 4 8 بلس 4. دونك يبقى يزيد اجوتي هو 4 بلس 4 بلس 4 هو غير. هذا هو ديناميك. هذه سي لا كاباسيتي. دونك فهمنا الكونستركتور اللي هو فيد خاوي كيبدا ب 0 4 8 12 16 20 اي انسي دو سويت. وفهمنا لا بروبريتي كاباسيتي. دابا نحيدو الكومونتير ونمشي نشوفو فور ايتش. شنو مطلوب منا هنا؟ قال لك دابا كيفاش نتعاملوا مع حيدنا هاد لابارتي فور او بيان فور ايتش. درنا نبداو فور. اذا درتو فور حداو راسكم غتشونجيو غير اللانت اللي عندكم في الطابلو ستاتيك ترومبلاسيها باغ لا بروبريتي كانت. هادي هي فور باش ما تدوخوش. دونك ها فور انا درتها فور وعاوتاني غنافيشي اون يوتيزون فور ايتش. ها هي فور ايتش غدير غير فار فال ان كوليكشن. لا كوليكسيون هي وغتافيشي. خليوه هادي نديرو كومونتير هنايا. هذا غنخليه تنسي. شوفوا معايا بعدا اولا غير لا بوكل فور وفور ايتش اون اكزيكيوت نشوفوا فور وفور ايتش كي كتافيش بحال ها فور. شنو افيشات لنا فور؟ ها فور ايتش بحال في لا كونسلطاسيون ولا في لافيشاج راه بحال غير هادي اي بلو رابيد كو فور تو سامبلو. مزيان. شنو بقات لنا لا ديرنيير بوين هو نتعاملوا مع السيرشارج دي كونستركتور. غنشوفوا السيرشارج كيفاش نتعاملوا مع الكونستركتور الثاني هي ابي دي كونستركتور سيرشارج. جو في ديفينير ان اوتر كونستركتور انا ندخل ليه 5. الا دخلت ليه 5 بحال قلت للكمبيوتر هو دابا لا كاباسيتي مابقاش تعامل مع بداك 0 4 8 نو. درت لك 5 البا شونجيت لك البا دانكريمونطاسيون. ندير 5 10 15 بغي الا عندي بزاف غندخل شي ايستيه كبيره غندير 100. درت 100 غيبقى غادي ب 100 200 300 400 500. دونك هذا اللي ديز اون بارامتر كيتسمى لو با دانكريم. دونك هاد لا كاباسيتي دونك في الاول دخلت ليه ان سيليمون هو غادي لي كاباسيتي ايكال 5. ملي غندخلو 6 الارقام 6 لي فالور 6 اكثر من 5 اذا هو ملي غنافيشي كاباس شحال غيقول لي؟ غيدير لي 10 هي شفت 5 غيضربها بجوج كيبقى غادي يزيد عليها 5 كيبقى يزيد لو ميم با. دونك هادشي اللي بغيتكم تعرفوا في لا بروبرتي كاباسيتي اي لو سيرشارج ديال الكونترول اون اكزيكيوت. ها هو في الاول لاحظتوا معايا كونستركتور افيك بارامتر. هو في الاول دار لي 5 و دوزيام نيفو فاش درت له 6 لي فالور دار لي كاباسيتي ديال 10 كيبقى غادي بلو با ديال 5 5 10 15 20. دونك هذا لا بارتي مزيان. فهمنا شنو قلنا غادي نفهموا فيها الكونستركتور سيرشارج لا كاباسيتي اي فوريج فهمنا. دونك نمشيو لهنا نردو هادشي كومونتير سلاش ايطوال.
هنا دوبل سلاش ولا هي ديجا كاين. اذا كاين اللي خصني هي دايره سلاش سلاش، اذا هنا خصني ندير سلاش، هنا هذه اللي خصها تولي ايطوال سلاش. دونك مزيان، هذا لو بروميي بوان. ندوزو دوزيام بوان، اجوتي ان اليمون ا لانتيريور دو لا كوليكسيون. كيفاش ناجوتيو ان اليمون داخل الدار. دونك نحيدو علينا الكومونتير. دونك عندي هذه لا كوليكسيون ديالي مزيان. دونك جيني سالي هنا جو ديكلار اون كوليكسيون. لاحظوا معايا هاد لا كوليكسيون ا ال قلنا هي اجوتي ان اليمون. الا كنتي غتاجوتي ان سول اليمون كاينه لا ميثود سميتها اد، هي اوبجاكت. شوفوا البارامتر شنو فيها، اوبجاكت فاليو، بمعنى يقدروا يكونوا هنا دي فالور دو تيب ديفيرون، حيت التيب ديالهم سي اوبجاكت. نعقلوا الري ليست لا ميثود اد، شوفوا معايا لداخل سي اوبجاكت. شنو كترد لينا ان نوتي ماشي مشكل. هنا كيبني ملي تبغي تعمر هاد لا كوليكسيون غتعيط اد. ملي تكون باغي تاجوتي ان سول اليمون غنحتاجو هادشي في ليفينمونسيون. داكشي علاش خليت انا هاد لابارتي ديال غندير لي كوليكسيون باش منين نسالي لي زانترفاس ونخدموا لا سيري غنقلبوا ليفينمونسيون. ما يكونش عندكم مشكل ملي نبقى نابليكي اد الرانج ونستعمل فور ايتش، داك الساعه ما يكونش مشكل. دونك درت لاجو دو 4 éléments دي فالور دو تيب ديفيرون. غنستعمل فور ايتش لافيش سي سامبل. تيليك اون اكزيكيوت البروغرام. هنا ها الطابلو ديالي، شوف ها لا كوليكسيون، ها لي فالور ديالي دو تيب ديفيرون. استعملت فور ايتش. دونك هنايا وريتكم كومون اجوتي اليمون بار اليمون. هنا كيبني هي اجوتي ان سول اليمون سي لا ميثود اد. دونك الدوزيام بوان فهمنا ملي تحتاجوها هادشي اللي كاين. دونك رجعت شي كومونتير سلاش ايطوال. دوزيام بوان مشى. دابا شنو غناجوتي اون كوليكسيون ا لانتيريور دون كوليكسيون. دونك ما نحتاجوش هنا اد، غنديرو اد الرانج. دونك اد الرانج غنجي هنا نحيد الكومونتير. دونك عندي هنايا الطابلو ديالي انيسياليزي. غنمشي هاد الطابلو في الاول غنافيشيه قبل ما نكري الطابلو الثاني. غنكري اون اوتر كوليكسيون سميتها ا ال 2. شنو غندير اد الرانج. شنو هما اد الرانج شنو كاين قبيله راه لداخل اون بارامتر دايزا اون كوليكسيون. دونك هاد اد الرانج غنحتاجوها في ليفينمونسيون. لاحظ هنا كتكون اون كوليكسيون غنكوبيها كامله كلها غنديرها في ا ال 2 وغنافيشي ا ال 1 قبل وغنافيشي ا ال 2 اللي درت فيها المسائل. خص يكون عندهم لو ميم كونتون. اون اكزيكوت. ها لي دو كوليكسيون ديالي. ها ا ال 1 ها لي فالور ديالهم ملي كوبيتهم ها ا ال دوزيام كوليكسيون نفس لي فالور. دونك عقلوا معايا اد اجوتي ان سول اليمون اد الرانج اجوتي اون كوليكسيون ديالي. بيان هذا سي لو تروازيام بوان. دونك سلاش ايطوال وهبط هذه كومونتير ثاني بوان. تروازيام بوان مشى. دابا كومون انسيري ان اليمون ا لانتيري دو لا كوليكسيون. دونك هاد لوبيراسيون ميمكنش نديروها بلي طابلو ستاتيك، غنديروها غير بلي طابلو ديناميك. دونك نحيدو لي كومونتير باش تشوفو كومون انسيري لداخل وسط طابلو تانسيري شي. دونك هاد الطابلو ديالي انيسيال غادي نافيشي قبل ما نانسيري وغنعيط لا ميثود انسيرت. لا ميثود سميتها انسيرت. نحطو نشوفو لا سينياتور ديالها. لو تيب دو روتور سي فويد، ولكن شنو البريمي بارامتر سي لاندكس والدوزيام بارامتر سي لا فالور انسيري. دونك هنا كنقول له انسيري ليا في لا بروميير بوزيسيون في الاول الكوليكسيون. برافو تو سامبل. غيمشي هو 1 2 3 4 غيزيد هنا برافو قبل حيت قلت له في الاول. وغنافيشي الطابلو ديالي. تلاحظوا معايا هو الانسيرسيون شنو كيوقع. شي طابلو كيديكالا. في الاول كانوا غير 5 في التالي ولاو 6. علاش؟ مشي زدت برافو في الاول في لانديس 0. بغيتي تزيدها في اون اوتر بوزيسيون غتقول له فوالا مابقيتش بغيتك تزيدها في لا بوزيسيون سيدي اجيتيها في لا بوزيسيون 2 لداخل او ميليو ديال الطابلو. راه قلت لكم هذه المساله راه امبوسيبل ديروها بلي طابلو ستاتيك. دونك هاد لا ميثود اللي تري فور تعطيه لا بوزيسيون وحط الكلمه اللي بغيتي. لاحظ واخا هادو دي زونتي بويسك ان ريليست اي بو كونتينير دي فالور ديفيرون. انا غادي انسيري اون شين دو كاركتير في وسط الطابلو. بغيت انسيرها فاش في لا بوزيسيون 2. اذا 0 1 2 بغيت انسيرها هنا اون اكزيكيوت. هذا لاحظوا معايا الطابلو ديالي ها هما بجوج. ها الاول ها الثاني شي فين برافو فين انسيرت. دونك هادي سي لا ميثود انسيرت. مزيان سالينا مع انسيرت. دونك هي سلاش ايطوال كومون نرجعوها كومونتير. Donc, quatrième point, pas de problème. 2.5. Comment insérer une collection? Qui m'a ajouté, add ou add, comment ajouter un élément et ajouter une collection d'éléments. D'abord, pour l'insertion, c'est la même chose. Comment insérer un seul élément? Comment insérer une collection d'éléments? نفس المسألة. Donc, حيد الكومنتير.
عندي الكوليكسيون ديالي ها هي غادي نافيشيها قبل وغنعيط لا ميثود هذه كتسمى انسيرت الرانج بحال اد رانج. دونك كتقول لها لا بوزيسيون في دوزيام بارامتر كتانسيري لا دوزيام كوليكسيون. درت هنايا لا كوليكسيون ا ال دو خاويه وغادي نانسيري فيها في لا بوزيسيون 0 ا ال اي اون فا اكزيكوتي لو بروغرام ديالي. الطابلو الاول ا ال الكوليكسيون الاولى ها لا دوزيام كوليكسيون هذه هي انسيرت الرانج اد الرانج انسيرت الرانج. دونك ملي فهمت غتكونوا فهمتوا اد الرانج دو لا ميم فاصون بحال هادي. دونك سلاش ايطوال سلاش. Donc le cinquième point. D'abord, comment supprimer un élément? Il y a deux versions. Je vois la version 1, supprimer un élément connaissant la valeur d'un élément ou bien connaissant l'index d'un élément. Nous allons d'abord la valeur. Nous allons les commentaires. Je vois la version là. Donc le tableau d'IELI affiché avant la suppression. Je vais supprimer bravo le tableau d'IELI. La méthode se remove. Remove ou de type object. Puisqu'il contient des valeurs de type différent, il va être object. On va afficher le tableau. Donc c'est la méthode. Je vais supprimer les collections. On va remove la valeur à supprimer. On exécute. On remove. Le tableau. دومين هنا باش يبان لكم ها الطابلو طيرت برافو طارت برافو ها الطابلو صغار برافو جات ولات غير 1.5 فوكس. هذه سي ريموف. هنا لاحظتوا معايا ملي كتكون ريموف كندير هنايا لا فالور ترونسمي. ملي غندير ريموف غندير الاندكس. دونك هذه فهمناها. دونك 6 بوين دابا غنمشي ل 7 بوين. دونك 6 با دو بروبليم. دوزو 7 سيبريمي ان اليمون على لا فيرسيون 2. La version 2 il y a l'index. Rapidement, ce sont des méthodes simples. Le tableau initial, j'affiche le tableau avant la suppression. La méthode se met à remove at. Nous allons dire at, c'est dire l'index. Donc la point à 0, 1, 2, 3. Il donne false les raters. Il y a tout simple. La méthode se met à remove at. Donc la suppression, les collections qui remove at. On exécute. لاحظوا معايا بلا راه فالس لي طارت. لا بوزيسيون 3 بيان. دونك 7 بوين ما كاين مشكل. وغندوزو دابا ل 8 بوين اللي غيقولنا كومون سيبريمي اون بلاج ديليمون لا فيرسيون 3. ها بلاج ديليمون سيتير كاين واحد لونسوم ديال لي فالور بغيتي تسيبريمي. هنا ندير سلاش. Donc, عندي الطابلو هذا affiché avant سميتها remove range. je vais supprimer. كتقول له ها l'index ها le nombre. تشوف لا سيناتور ديالها. الاول سي l'index والدوزيام بارامتر سي لو كونتور. سي النومبر ديليمون كانت شحال من فالور بغيتي تسيبريمي. دونك كتقول له بدا من الزيرو طير ليا 3 فالور. اذا غيبدا من هنا غيطير هاد 3 لي فالور. غتبقى غير فالسيه اللي غتكون. داكوغ. اون اكزيكوت. بقات غير فالس. Donc, il y a supprimer un ensemble de valeurs. Les collections sont fortes et très riches. ما تنساوش بلي هاد الريليز راه كاينه فاش في النيم سبيس سيستم بو كوليكشنز. لا تعيطوا لها عاد تقدر تخدم هاد الريليز. مزيان سلاش ايطوال سلاش. دونك 8 با دو بروبليم. نمشيو دابا supprimer tous les éléments de la liste. Comment supprimer tous les éléments de la collection? Donc, je vais slash, double slash. Voilà. Donc, j'affiche la collection avant. La méthode se met clear. Clear, c'est vider. Donc, c'est très utilisé. Mais comme chez Bot, on a fait vider ou bien effacer. C'est AL.clear. Très utilisé. Donc, on exécute le programme. La méthode se met clear. ها الطابلو انيسيال لاحظ معايا غتمشي تلقى الطابلو كله فيدي. هذا راه الطابلو ديالي خوا هذا كانت فيه 1 برافو 3.5 فيدي لا ليست لاحظتو معايا ولا خاوي. ملي تبغي تفيدي كامل سي كلير ساهل. دونك 9 مزيان. هادشي لاحظتو معايا لي كوليكسيون راه ساهلين غير في لي زيكزيرسيس خاصك تعرف كيفاش تلعب معاهم. دونك 9 جات 10 شنو كتقول 10 فيريفي ليكزيستونس دان اليمون دون اون كوليكسيون. اسيدي واحد اليمون اسكيل واش il existe ou non. حيدو كومونتير. لا ميثود شنو سميتها
لا ميثود سميتها كونتنتس. بطبيعه الحال غتكون كتريتورني اون فالور بوليان. عندي الطابلو هكا وغنقول له فوالا. هنا ممكن ندير بول، نجي هنا ونقول له باش نجيب لكم مسائل بسيطه نديرو بول باش مزيان بول بي ايكال، ونقول له بول بي ايكال ونجيبو هاد لا ميثود كونترول اكس كونترول في بوين في. قلت له انا بول هنا خصني ندير بي. دونك هنايا لا ميثود نحط لا سيناتور كتريتورني بوليان شتو، وكنعطيها لا فالور اللي بغيت ندير عليها. كنقول له اسكو هذا برافو اسكو ابارتي على لا كوليكسيون ا. سي وي كتب افيشي لي هذا الميساج، سينو افيشي لي هذا الميساج. دونك عقلوا عليها كونتنتس. لو كونتنتس بالانجلي هي كونت لو فيرب كونتوني. اسكو لا كوليكسيون il contient هاد لو موريزي هاد لو مو برافو. اوكي دونك هو يعطيني فوالا ليليمون برافو اكزيست دون ا ال. مزيان هاي الميساج هوب la collection l'élément bravo existe dans elle. Elle a عطيتو شي élément اخر qui n'existe pas. par exemple مثلا نجي ندير له هنايا A B C. donc la chaîne A B C n'existe pas parce que نجي هنا ندير له باش يبقى الميساج عنده une signification خصني ندير له A B C. on exécute غيقول لي n'existe pas. l'élément A B C n'existe pas dans elle. donc سهله ملي تبغيو ديروا لا recherche ملي يكون عندكم une méthode فيها rechercher un élément est-ce qu'il existe ou non dans une collection. فكروا في contents. ça marche مزيان. عقلوا على la valeur de retour ديالها il est bon. مزيان دونك هذا سي لو ديزيام. 11 vérifier la position d'un élément dans une liste. إلا بغينا نفيريفيو لا بوزيسيون ساهله سلاش لا ميثود شنو هي؟ ها لا كوليكسيون ديالي لا بوزيسيون دان ايلمون اندكس اوف. ملي كتقول له لا بوزيسيون درتي له اندكس اوف كتقول له عطيني لا بوزيسيون فين جا هاد لو موريزون برافو. لا برافو فين جات؟ الزيرو الان جات في لا بوزيسيون. كندير انت بوز كنقول له ليليمون برافو il existe dans la position كترتورني هذيك اندكس اوف كترتورني لا بوزيسيون ديال ليليمون ا شيرشي تو سامبل. نعطيك حتى فين كاين. دونك هذه كنحتاجوها عقلوا على اندكس اوف. دونك فين ما تشوفوا اندكس اوف عرفوا راه كيرد ان نوتي. جيكزيكيت دونك برافو فين كاينه في لا بوزيسيون. مزيان هذه الاندكس لا ريشيرش التكنيك كاينه كنتاز وكاينه هذه ديال اندكس اوف. مزيان 11 مشات 12 comment on convertir une collection vers un tableau statique. الا ما تعرف شي اكزيرسيس يجيكم بحال هكا كومون باش ندوزو باساج من الكوليكسيون فيغ طابلو ستاتيك. دايرين هما ها هي اون فير كومون. عندي كوليكسيون ياك هذاك سيرتو ملي كتكون عندك اون كوليكسيون لاحظوا معايا وغادي ابليكي لا ميثود سورت داكشي سورت ريفيرس لي شنو في لا كلاس اري سامبل ياك. دونك غنجي لهنا اري ليست ا ال ها هو افيشاج دو لا كوليكسيون افون. La méthode qui vous permet de convertir un tableau, une collection, la collection AN1, de convertir tous les tableaux statiques, il y a tout array. Mais il y a un smith, tout array. Array, il y a tableau statique. حول لي la collection tous les tableaux. Donc, أنا شنو هو؟ لاحظ معايا tout array اش كتحول؟ شنو هي؟ لو تيب ديال شي اوبجاكت تابلو، شي اوبجاكت تابلو. دونك خصك نتايا تكون فاهم باش خصك دير اوبجاكت سي فورسيمون دير اوبجاكت وتعطيك طابلو. دونك تو اري واخا هو عندك هنا غير انت هي كترد لك اوبجاكت. اوبجاكت راه سي كلاس مير ديال اونتي، راه لي زونتي حتى هما سون دي تيب اوبجاكت. دونك غنافيشي هنايا افيشاج دو تي افون لو تري. غنافيشي الطابلو ديالي حيت راه تحول ما بقاتش كوليكسيون، وغندير سورت من ترييه وغنرونفيرسيه غندير ريفيرس باش ندير له اون نوت ديكرواسون. هادشي اللي مطلوب في هاد اون اكزيكيوت. فين هو عندي لا افيشاج دو لا كوليكسيون. لا كوليكسيون هي دي انسون افيشاج دو تي افون لو تري. هنا افيشي داكشي اللي كاين ولكن دابا راه طابلو وعاود افيشي ملي درنا الرونفيرسمون ها هو تقلب طابلو ستاتيك. هادشي اللي كاين في لا كلاس اري ليست. ساهل تعقلوا على هادشي سلاش ايطوال سلاش. دونك هاد لابارتي 12 سالينا معها، وهنا غنكونوا سالينا مع لي تيد دو سات كلاس. هاد لا كلاس ايتيد دو لا كلاس اري مابقاش مشكل غنديرو اوكي. هادي سالينا
وهنايا اون فوا سالينا مع هادي خصني نجي هنا شي لي زوبيراسيون 12 اوبيراسيون كلهم درنا اذا هاد ترو نردوها كلها فالس. مزيان سالينا مع الريليس. دابا ندوزو لهاش تيبل. هاش تيبل ليتيود ديالها غنردوها ترو. مزيان اش كيقول لك اسيدي هاد لا كلاس هاش حتى هي سيت اون كوليكسيون راه هي شويه مختلفه على الريليس. ياك سي شارب il inclut la collection HTML dans l'espace de notes هي كاينه في system.collections qui est similaire de la collection générique dictionary. La collection HTML stocke des paires et clés valeurs. C'est-à-dire que tu as un couple clé valeur. La clé doit être non répétitive et peut être type de quelconque. C'est-à-dire la clé ما خصوش يكون كيتعب ولكن ممكن يكون دي تيب ديفيرون ولكن ما يكونش كيتعب. هو هذه مهمه هاد الامر. شحال بوغ غنشوفو غير 7 لي. Comment déclarer, initialiser et la propriété Kant et accès à les éléments tableau, ajouter un élément, affichage, supprimer ou supprimer tous les éléments, on va vérifier l'existence. Ça, ما كاينش بزاف. غنلاحظوا معايا شويه في السنتاكس شويه مختلف. دونك كيفاش هاش تيبل كيفاش كتعمل كومونتير سلاش étoile حيد لكم déclaration donc c'est une classe concrète donc classe objet égal new class. L'initialisation كنديروا لي زاكورات لاحظتوا غير هو كيخدم بالكوبل 1 هادو 1 2 3 4 5 وهذه حتى هي نيميرو كذا 8.5 هادو كيتسموا لي كلي. شوف لي كلي وهادو هما اللي في ادروات كيتسموا لي فالور. دونك انا هاش تيبل لاحظوا كتخدم بكلي فالور ça marche. دونك هذه هاش تيبل. دونك لاكسي دو الا بغيت ناكسيدي لشي فاليو هادو هما لي فاليو الا بغيت ناكسيدي شنو كندير اوبجيكت فاليو ايغال لا كوليكسيون اتش تي 1 اونت كروشي وكندير هنا لا فالور د لا كلي. انا بغيت نافيشي 4 انا بغيت هذا الريزلت دونك باش ناكسيدي ل 4 كنمشي لا كلي. خيلوا هاد هاش تيبل بحال لي طابلو ستاتيك. غير لي طابلو ستاتيك حنا كنستعملوا لي كلي في لي كوليكسيون وفي لي طابلو ستاتيك كيستعملوا لي زاندكس. Les index ils sont prédéfinis. Là, في les hash tables, là, في les collections, هاد بحال خيلهم des index ولكن كيتسموا clés. Et هما ils sont personnalisés. Ils sont personnalisés et créés par le développeur. انت اللي كتكري لي كلي ديالك. دونك انا باغي نافيشي 4. دونك انا اون فوا نعرف 4 هاد 4 اون ليتر راه غنأكسيدي لها اترافير سا كلي. دونك انا سا فالور ها لا كلي ديالها 4 هو غيافيشي لي لا فالور هي 4 اون ليتر. دونك حنا نيكزيكيتيو هاد لا. وصلنا حنا كلاش هاش تيبل. هاي هاش تيبل. دونك حنا الريزلت ديالنا هي هادشي سا فالور اي 4. مزيان هذا سي كومون ديكلاري انيسياليزاسيون كومون ديكلاري انيسياليزي هاش تيبل. لاكسي ليمون ها هو كتاكسيدي لي اترافير لو نون دو لا كوليكسيون كنديرو اونت كروشي وكنكتبوا لا كلي ديالي وكتافيشي لا فالور. هذه لا بارتي اللي دونك سلاش ايطوال ونديرو ايطوال صفر. مزيان هاد لا بارتي مشات. لو بروميي بوين فيهاش مشكل. Comment ajouter un élément à la fin de la liste? Oui, on ajouter à la fin de la liste. Donc, on a le commentaire. عندي une collection ديالي هي درت لها دابا لاجو. لاحظوا لاجو الا درنا غير لينيسياليزات. دابا كومون اجوتي بحال قبيله كنديروا اد غير اد كيولي فيه دو بارامتر. البارامتر الاول كنديروا فيه الكلي والبارامتر الثاني كنديروا فيه لا فالور. دونك انا ديما هاش تيبل اجوتي الكلي فالور كلي فالور كلي فالور ونتاعي. دونك انا لا كوليكسيون ديالي هما هادو لي فالور هما 1 2 3 4 نول وهادو كيتسموا لي كلي. لا فالور ديليمون بوسيدون لا كلي نيميرو اي هاش لا كلي نيميرو هي 5. دونك افيشي لي 5. هادي الا بغيت نافيشي شي اليمون ديالها شا. دونك انا جي اجوتي لي زيليمون وبغيت ناكسيدي لواحد فيهم. دونك باش كندير نون دو كوليكسيون اونت كروشي. لاحظ معايا الا كانت لا كلي ديالك سي با ان اونتي كديرها اونتر دوبل كون نيميرو هذا راه كلي هذا سي با فالور. دونك لا فالور ديال النيميرو هي 5 هو غيافيشي لي 5. اون اكزيكيوت هذا البروغرام ويكتب لي لا فالور دو ليمون بوزي دون لا كلي نيميرو اي غيعطيني هي 5. اون اكزيكيوت هاي la valeur de l'élément possédant la clé numéro est 5. مزيان هذه شفنا هاد لابارتي مزيان سلاش ايطوال سلاش. دونك 2 شفنا كيفاش ناجوتي. دابا نديرو لافيشاج دو لاكور كيفاش نافيشيو.
باش نافيشيوها نحيدو لي كومونتير. pour afficher une collection من النوع ديال الهاش تيبل. je déclare une collection ديالي، je remplis la collection ديالي، ها هي غادي ندير لافيشاج دي كلي. الا كنت غادي نافيشي غير لي كلي، حيت راك عارف تكون لي هاش تيبل فيها لي كلي اي لي فالور. كاين 3 تكنيك: كومون افيشي لي كلي بوحدهم، كومون افيشي لي فالور بوحدهم، و كومون افيشي لو كوبل كلي فالور. دونك يكون عندي غندير 3 ديال البوك، وحده غتافيشي غير لي كلي، وحده غتافيشي غير لي فالور، وحده غتافيشي لو كوبل كلي فالور. دونك حنا افيشي افيشاج دي كلي دو لا كوليكسيون. ها هي فور ايتش. شوفوا معايا فور ايتش كدير var key in ها لا كوليكسيون بوين كيز. كيز هي واحد كتكريا واحد لا كوليكسيون، فهمتيني، واحد لا كوليكسيون فيها اس، اون كوليكسيون كتستوك كاع لي فالور ديال لي كلي، وانت هي غتافيشي غير لي كي. دونك هنايا غدير كونسول غتافيشي كي. من بعد ملي غتافيشي لي فالور عاوتاني غدير لك هي فور ايتش. ملي غادي نافيشي غير لي فالور غدير var val in ht1.values، غادي افيشي غير لي فالور. دونك هنايا غادي يفا باركوري غير لي فالور ديال لا كوليكسيون ديالو. وفي الثروازيام نيفو غندير افيشاج دو كوبل كي فالور دو لا كوليكسيون. الا كتبت كي فالور شنو خصك دير؟ var key in ht1.keys، وغتجي لهنايا في لافيشاج غدير كي هو الكي، وتكونكاتينيه مع من؟ مع لا فالور. وحنا ديجا شفنا قبيله لاكسي دو لا فالور هي لو نون دو لا كوليكسيون اونت كروشي، وكندوزو لو كي دايز هنايا في وسط الكروشي، وهنا غنكونوا افيشين. دونك هادي سي تين تكنيك. دونك لاحظوا معايا وكاينه اون اوتر كاتريام فيرسيون 2 ديال لافيشاج بحال هادي، ملي كنبغيو نافيشيو لو كوب affichage du couple qui valeur de la collection avec dictionary entry. هذه c'est une structure prédéfinie. دونك حتى هذه كديرها تلقاوها في لي زيكزيرسيس بزاف. كاين هنا دي ديفلوبر كيحتاجوا هذه كيديروها في الافيشاج ملي يخدموا بها HTML. for each dictionary entry زعما لا فالور ديال لي كاز ميموار راه دو تيب dictionary entry in لا كوليكسيون ديالك، وغادير كي 0 وفاليو 1 وافيشيك فال بوين كي اي فال بوين فاليو. دونك هنا دونك سوا تختاروا هذه سوا تختاروا هذه، راه لي ريزولتا سون ايدونتيك با برو. انا درت لكم كاع ليك صح مارش اون اكزيكيت باش نشوفوا هادشي اللي كنقول. مزيان بداو من هنا. ها فين بدينا في لافيشاج. ها لا كوليكسيون ديالي الاولى اللي فيها غير لي كلي. شتي لي كلي افيشاج دي كلي حتى لهنا، ندوزو من هنا هوب شتي افيشاج دي كلي هادو غا لي كلي. غنمشي عاوتاني غندير افيشاج ديال من ديال لي فالور، افيشاج دي فالور دو لا كوليكسيون. هاد القنت راه نيل، هاد البلاصه اللي خاويه هي النيل هي ما كاين والو اوكين انفورماسيون. غنمشيو للثالثه. الثالثه شنو درت لنا؟ افيشاج ياك افيشاج ديال من؟ ديال لو كوبل كي فالور. ها هي كل واحد ها الكلي ها لا فالور ديالو. هاد 5 راه عنده نيل، داكشي علاش ما عندوش. 4 لا فالور 4 3 3 من بعد درنا افيشاج دو كوبل كي فالور دو لا كوليكسيون باش خدمنا الديكشنري. غتلقى نفس الريزلت. لاحظ معايا بحال شتو بحال ميم ريزلت كو بريسيدون بحال سوا تستعملوا لا ستركتور بريديفيني ديكشنري انتري او بيان تستعملوا كي فالور نيشان في لا كوليكسيون. هذا لافيشاج مزيان. دونك هاد لو بوين نردوك افيشاج دو لا كوليكسيون هاشتاغ. مزيان. دونك le troisième point فيش دابا سوبريمي ان ايلمون دو لا كوليكسيون كونيسونس لا كلي. بغينا بغيت تسيبريمي شي ايلمون خصك تكون عارف لا كلي ديالو. لا كلي ديالو بحال النمره د لاكارت. بغيتي شي واحد تلقاه خصك النمره د لاكارت. دونك هنا غادي نحيدو لها الكومونتير. دونك بغينا نسيبريمي ان ايلمون. عندي لا كوليكسيون ديالي ها هي انيسيال. افون جو في افيشي لا كوليكسيون افون لا سوبريسيون. قلنا حنا عارفين كيفاش ولينا عارفين كدير فور ايش فار كي ان هاش تي ان بوين كيز، وكدير هنا هذه كي كتعطيك كي ولي فالور ها هي هاش تي كدير هاش تي ان اونت كروشي. ملي بغيت نسيبريمي غندير ريموف. جو ريموف كوا شنو غنعطيه الكلي ديز اون بارامتر. حيت الريموف لاحظوا معايا اوبجاكت كي شتيها الريموف بالنسبه لا كوليكسيون هاش تيبل عطيه الكلي ويسيبريمي لك لا فالور ديال داك لاكلي. ما غيسيبريميش هاد ليليمون ويت بول نو غيسيبريمي لا فالور كي كوريسبون لهاد الاندكس. عقلوا عليه. ابخي لا سيبريسيون شوف اون اكزيك غنمشيو لهنا ياك هنا في ها هو افون لا سيبريسيون. ها الطابلو ديالي هنا شنو عطيتو 8.5. هذا اللي عطيتو كي هو اللي طار شي طار كامل.
Donc, nous afficher le tableau après la suppression, on part supprimer de l'élément. Ça marche. Donc, il dit, vas-y, il dit la suppression. Donc, je vais commenter. Alors, 4. Donc, suppression d'un élément. D'abord, supprimer les éléments. Il a besoin de supprimer tous les éléments de la collection. Alors, il commentaire. Pour supprimer tous les éléments de tableau, la collection des liches, on va afficher avant la suppression. Je vais afficher la collection des liches. On va dire clear. Clear vide, c'est là. Effacer la collection. غير نبغي afficher غتعطيني la collection اللي ما بقى فيها حتى حاجه. عقلوا لافيشاج ديال هاش تي باش كيفاش داير. var key in ht1.keys. ومنين نبغي نافيشي غندير هنا key plus concaténé مع ht1 la collection entre crochets key. On exécute. Donc هنايا لاحظوا معايا la collection ديالي. وابري لا سيبريسيون راه ما بقى حتى حاجه. لا كوليكسيون كلها تفيدات. هي ابري ما بقى والو. لا كوليكسيون في الاول افون ابري لاحظوا معايا تفيدات كامل. سي كلير. مزيان. سلاش étoile slash. مزيان. Donc هذه c'est la suppression. En deuxième point, vérifier l'existence. L'existence d'un élément بالنسبه ل HTML il est riche فيها ثلاثه ديال الميثود soit contents ou bien contents key ou bien contents value. واش بغيتي تعرف لا فالور اللي كتقلب عليها اترافير ساكلي وهاد ساكلي فيها جوج كاينه contents key وكاينه غير contents. الا بغيتي تعرف لا فالور سميتو تشيرشي شي فالور ولا ميثود سميتها contents value. غنشوفوا 3 ميثود. les 3 méthodes de la recherche. نبداو بالاولى. عندي هاي بول كونتينز هذه غنستعملوا هاد لا ميثود اللي عندها السيناتور ديالها هي اللي كتريتورني بول كونتينز اوبجا كنسيت لا كنعطي ان كي دايز اون بارامتر. ها لا كوليكسيون ديالي جي انيسياليزي لا كوليكسيون اون فيريفي سي اون كلي اكزيست او نو دون اون كوليكسيون فيرسيون هاي درت بول بي ايكال هاش كونتينز هو لو تيب دو بوليان ولكن دايز لو كي دايز دو انا هاد دو اسكيل اكزيست هو كي دونك غايقول لي فوالا il اكزيست. شوفوا معايا هاهي بول بي اف بي الا كان اكزيست لا كلي دو اكزيستون هاشت سينو لا كلي نيكزيست با غنديرو شي كلي ما كاينش غايقول لي نيكزيست. غنبداو بها انت فين هي هي لا كلي دو اكزيست دون هاش تي. دونك الا شونج درت شي فالور شي كي ما كاينش مثلا ندير 20 كيما داروا هما هنا غندير 20 وغنكتب هنايا لا كلي 20 نيكزيست با. شوفوا معايا في ليك غايقول لي ما كاينش هاد لا كلي 20 n'existe pas dans HTML. Donc هذه la méthode il sert pour chercher est-ce que واحد la clé existe dans la collection ou non. Ça marche. Donc هذه مزيان. غنمشيو لا دوزيام. d'abord on vérifie si une clé existe ou non dans une collection. بحالها غير هي اختار اللي بغيتي هي تستعمل contents راه بحال هي تستعمل contents كي راه غير زادوا لها هاد كي هنا راه هذه هي هذه بحال حتى هي غتقول لك هاد لا كلي نيميرو est-ce qu'il existe ou non. on exécute. Donc, contents et contents key, كنشيرشيو على لا كلي. لا كلي نيميرو existe dans HTML. La troisième méthode, كنديروا لا ريشيرش على لا فالور لا فيرسون 3 contents value. غنشوفوا نول راه كاين في لا كوليكسيون. نول لا فالور كاينه دونك يقول لي il existe. هنايا غندير له ht1.contents value nul. واش كاينه تيست اوسي اون شونج نول بار شي فالور بعدا نتيستيو غايقول لي هذه nul il existe. La valeur nulle existe dans HTML. Il a changé par une autre valeur. On va mettre une chaîne de caractères. La valeur واش عندنا نديرو مثلا TDI كما درناها TDI 102 on remplacer CTRL C nul par. Donc هاد la valeur ما كايناش عندنا في لا كوليكسيون خص يقولنا il n'existe pas. On exécute. مشي نشوفوها هي la valeur TDI 102 n'existe pas dans HTML. Donc sur les techniques des méthodes de recherche moi ثلاثه عندنا deux méthodes كيديروا لا ريشيرش على الكلي و une seule méthode كدير لا ريشيرش على لا فالور ديال HTML. هادشي اللي كاين فيه. بيان دونك بالنسبه ل HTML هادشي اللي كاين. لاحظوا معايا راه لا كوليكسيون لا بلوس يوتيليزي هنا هي داك هي اري ليست. انا بالاكسبري درت 5 ديال لي كوليكسيون ولكن لا بلوس يوتيليزي هي اري ليست. دونك 6 دونك نحولوا هادشي
comme commentaire slash étoile. هنا étoile slash. هنا غنكونوا سالينا مع لي تيت دو سات كلاس. سيزيون بوين اوكي. لاحظتوا معايا دونك هاد لا كلاس سالينا منها هي اشوفي غنمشيو هنا نديرو كومونتير. دونك هاد لا بارتي اوكي. دونك اون فوا سالينا هاد لا كلاس خصني نرجع هنا نبدا كومونتير سي فالس. اون فوا رجعنا فالس غنمشيو لا كلاس سويفون. لا كلاس سويفون سي سورتد ليست بحال الهاشتاج. غير هنا لاحظ معايا فيها لو تري. هي اش كدير هنايا حنا نشوفوها في سميتو سورتد ليست سيدير كاين ان تري ديال كتري بارابور لي كلي. انت فين ما درتي لي كلي وهي كتري اون فونكسيون ديك لي انت اللي غادي سينو كي فا ديفينير لي كلي. دونك انت ملي تبغي تري غادي تري اون فونكسيون ديك. دونك نمشي نشونجيو هاد فالس بارت. مزيان ها بتيت انتروداكسيون ديكلاراسيون انيسيال. نشوفوا هاد لا كوليكسيون كتقول لا كوليكسيون سورت دي ستوك لي بير كلي فالور. دونك بحال هاش مي دون لوردر كرواسون دي كلي. دونك كاين لوردر كرواسون ديال لي كلي ماشي لي فالور باغ ديفو. هو باغ ديفو كدير هاد لا كوليكسيون. ياك لا كلاس سورت ليست implémente les interfaces e-dictionary et e-collection de sorte que les éléments sont accessibles à la fois par clé et par index. C# comprend deux types de sorted list. كاينه واحده اخرى جينيريك تنشوفها من بعد. مزيان نمشيو نحيدو سيدي الكومونتير ديال هاد لابارتي. هوب سلاش نشوفو كومون ديكلاري sorted list. دونك sorted list كلاس كونكريت sorted list SL objet égal new class كنعرفوها initialisation ديالنا هي كتخدم بكلي فالور. دونك حنا اللي درنا هاد لي كلي سي با دي زاندكس سو سون دي كلي. ممكن دير اللي بغيتي. مزيان لا كاباسيتي ديالها دونك شحال عندنا هنا غيكون 5. لو نومبر دو زيليمون غيكون لك مثلا عندنا 10 ديال لي زيليمون. دونك لا كاباسيتي سي 16 مي لو نومبر ديليمون سي 5. هادي لو كونتور ديالنا عندنا 5 ديال لي زيليمون وعندنا في لا كاباسيتي راه غير ريزيرفي 10 في الاول كيمشي هو ب 10. هادي كومون ديكلاري اون كوليكسيون دو تيب سورتر ليست. لاحظوا معايا في لافيشاج درت هنا 3 4 1 5 2. نشوفوا هنايا مازال ما درتش لافيشاج عطانا غير لا كاباسيتي ياك. حتى لافيشاج وشوفوا معايا كيفاش حيت سموها سورتر ليست هي كتري اون فونكسيون ديال هاد لي فالور. هي ملي غتافيشي انت درتي 3 4 1 5 2 غتصادر ليست. ملي تبغي دير فور ايش وتافيشي غتبدا لك 1 2 3 4 5 كتري اون فونكسيون ديال مزيان تعقلوا على هادشي. Donc, il y a comment utiliser le constructeur ou comment initialiser, comment utiliser la capacité ou le compte. La partie, chez moi, slash étoile, étoile slash. Donc, le premier point, un deuxième, accès aux éléments à travers une clé. Vous pouvez accéder à travers la clé. Donc, dans le commentaire. J'ai initialisé la collection derrière, on dit la valeur de la clé 5 et les chefs hashtag كدير le nom de la collection entre crochets وكدير la clé. انا باغي نافيشي 5 هاد لا فالور 8. دونك غندير انا ديك الساعه لا كوليكسيون اونت كروشي وهنا كندير لو نون ديال لا كلي. دونك لاكسي ساهل ولينا عارفينها بحالها بحال الهاشتاج. اون اكزيكيوت غيقول لي هي 5. اون اكزيكيوت فين هي هاي لا فالور دو لا كلي 5 اي 5. هاي افيشينا مزيان تعرفوا كيفاش تاكسيدي. دونك هادي سي سامبل بحال نوتر كوليكسيون اللي شفنا. Donc, deuxième point, c'est un petit débat. Ajouter un élément. Alors, comment ajouter un élément? Qui veut ajouter un élément? Comment déclarer, comment initialiser, comment ajouter, comment supprimer. Donc, la collection d'ILI. غادي ناجوتي كاينه لا ميثود اد كيما شفنا في الهاش تيبل اد بالنسبه لهادو حيت كيخدموا كي فالور خصك تسبق لك عاد لا فالور كي فالور وانت اللي غدير هاد ليكي باش تبقى عاقل عليها. هذا بحال شي تيكيتا ليكي بحال التيكيتا انت باغي هاد لا فالور 4 غتبقى عاقل عليها بالكي ديالها بالكي ديالها. ملي تبغي تافيشي لا فالور دو لا كلي 4 هادي هذا سي لو troisième بوين ديال اجوتي. اون اجوت هي لا فالور دو لا كلي 4 اي 4. هذا غير كومون اجوتي سي اد كدير الكلي فالور كلي فالور سي سامبل. دونك سلاش ايطوال سلاش دونك 3 بحال HTML. نمشيو لك افيشاج دو لا كوليكسيون سورتد لي كيف تري سولون لا فالور دو لا كلي. هي هذه اللي قلت لكم تلاحظوا معايا غيتري على حساب لا كلي. شوفوا معايا غنحيدوا دابا لي كومونتير فوالا افيشاج.
la collection ديالي. Je vais ajouter l'ensemble des valeurs à moi. كل واحد بالكي-valeur ديالو. Affichage des clés dans la collection. بحال اللي شفنا في الHTML. هي واش باغي تافيشي غير لي كلي، ها هي لا ميثود بور افيشي غير لي كلي. فور ايتش var key in sl1.key. بغيتي تافيشي غير لي فالور، ها فور ايتش باش تافيشي غير لي فالور. شتيها دونك var val in sl1.values. بغيتي تافيشي الكوبل كامل، حتى هي كاينه، هي تخوازا ميثود. شنو كدير؟ var key in sl1.keys. غير ملي تبغي تافيشي غدير كي وتكونكاتيني مع لا فالور هو لو نون دو لا كونيكسيون اونتر كروشي كدوز الكي. بغيتي تخدم داك الديكشنري انتري حتى هي كيحتاجها بزاف ديال ديفلوب. انتم غتشوفوا هذه في لي كوريكسيون كاع ما تفهموها. ها منين كتجي؟ راه سوا دير هادي او دير هادي، راه لي ريزولتا راه سون ايدونتيك. سوا دير فور ايتش دير فار، انا كتبان لي الطريقه سي بلي سامبل. فور ايتش فار كي ان اس ال 1.keys باش بلا ما نحتمش هذه ما عرفناش حتى كيفاش مديفيني، اللهم نخدم المسائل ديالي. هي سي فو بريفيري هاد القضيه راه عرفوا راه ميم ريزولتا با بروبليم. دونك هنايا كومون افيشي. جو رومارك كاك لا كلي شنو دار هنا؟ شنو قالك sorted list erreur si on change la valeur de la clé 4 par 4 chaîne de caractère. لا تخليه هاد لاروك. دونك نافيشي واحد هنا بعدا ونخليو هاد لاروك. نديرو لها سلاش ايطوال فين غنساليو هنا نديرو ايطوال سلاش نحيدوها. دونك حنا هاد لابارتي غير كيفاش نافيشيو اون كوليكسيون ديالنا لو دو تيب سميتها sorted list. ولاحظوا معايا في لافيشاج شنو يوقع. فين هي؟ ها هي sorted list افيشي. لاحظوا معايا افيشينا لي كلي كيفاش دار. شوف افيشاج دي كلي حنا راه ما درناهمش هكا دون لوردر. على اسمها هو sorted list كتري اون فونكسيون ديال لي كلي 1 2 3 4 5. ملي غنافيشي 1 سي 1 2. دونك سي لاحظتوا معايا ملي افيشيت لي فالور راه افيشي حتى هو 1 2 3. دونك هاد السورتد ليست ملي تبغي تري شي كوليكسيون خدم السورتد ليست راه مباشره كتري بلا ما تبقى تامبليمونتي اي كومبارابل داكشي اللي قلنا. بغيتي تافيشي لو كوبل، ها هي ها لو كوبل. سوا دير هاد لا تكنيك سوا قلنا ديكشنري انتري بحال ميم ريزولت سا مارش. هادي غنمشي نشوفوه دابا هنايا شنو طلع. قال لك اسيدي من بعد remarque la clé sortie peut être de n'importe quel type de données. قال لك في sortie قال لك la clé ممكن يكون n'importe quel type mais vous ne pouvez pas ajouter la clé des différents types de données dans la même sortie. بمعنى في هاد sortie list لاحظوا معايا في هاش تيبل يقدر يكون الكلي اي تيب كيما بغيتي، ولكن في السورتد ليست حتى هو بقات في هذه القاعده. ولكن شنو كيقول لك الكلي ممكن يكون دو تيب ديفيرون، ولكن اون فوا دير الكلي الاول اونتي كاع لي كلي خصهم يكونوا اونتي. درتي شين دو كاركتير كاع لي كلي خصو يكون شين دو كاركتير. دونك هادشي اللي بغيت لاحظوا معايا. دابا انا ملي غنحيد الكومونتير شنو غندير؟ اون فا اكزيكوتي لو بروغرام. ملي غندير هنايا انا غادي انيسياليزي هاد لا كوليكسيون ديالي في هاد لي طابلو. في الاول غندير 4 شو 4 راه حيت بديت الكلي اونتي 4 اونتي 1 اونتي 5 اونتي و 2 اونتي با بروبليم. ملي ندير لافيشاج غادي افيشي ليا با بروبليم. ولكن ملي غنشونجي 4 نردها شين دو كاركتير غيعطيني ايرور. تبعوا معايا اون اكزيكيوت. شوفوا معايا في لافان ها هي لافيشاج ديال هادشي خدامه. غنشوف معايا دابا ملي غندير 4 غيعطيني اكسبسيون شي ايرور. غنجي هاد 4 نردها شي دو كاركتير مثلا اون اكزيكيوت شي كيعطينا اكسبسيون. هاي ان فاليد اوبيراسيون اكسبسيون. دونك اتونسيون هاد القضيه بالنسبه للسورت ليست راه ممكن كون بغيت ندير 4 خصني نجي ندير كلشي، نجي ندير هادي حتى هي نردها شين فيو شين. ما كاين حتى مشكل الا درتي بحال هكا غتخدم. علاش درت لي كلي كلهم سون دو ميم تيب، ولكن شين دو كاركتير خصك تشونجيهم كاملين. عرفي هادو كاملين دابا غتخدم. لاحظوا معايا اون اكزيكيوت با بروبليم شتيها كاين حتى مشكل. دونك اتونسيون هاد المساله حتى هي لاحظوا معاها. دونك هادي بالنسبه البارتيكولاريتي ديال هاد لا كوليكسيون سورتد ليست. كيقول لك اسيدي لي كلي خصو يكونوا دو ميم تيب، ولكن اون فوا تبدا تيب انت كمل عليهم كاملين انت. كدير شي دو كاركتير درتي غيال اي انسي. دونك نجيو نحولوا هذا كومونتير. كنظن هادشي اللي مطلوب في هاد لاكلاس في هاد لا كوليكسيون سورتد ليست. دونك 4 مزيان. شنو بقاتنا؟ سوبريمي
supprimer les éléments. Supprimer, c'est-à-dire remove, c'est simple. Comment supprimer? On a le commentaire. Hop. Comment supprimer les éléments? Supprimer une valeur connaissant sa clé. Donc, باش supprimer شي parce qu'on عارف la clé ديالها. De sorte à l'aide de remove. غتعطيها الكلي ديال بحال اللي شفنا دونك بالنسبه للسيبريسيون بحال هاشتاج. c'est-à-dire فين لا سيبريسيون. اس ان 1 remove 4 شنو باغي انت باغي تسيبريمي لا فالور اللي عندها لا كلي 4 فين لا فالور هي باغي تسيبريمي هاد 4 هادشي اللي كاين. Donc, on va afficher avant et après, on affiche avant. Supprimer une connaissance à position de zone à l'aide de remove at. Qui m'a donné soit on dit remove, ou les derniers remove kina, remove at. Je vois هنايا remove at. ما استعملتش remove at, je vois remove at. Remove at string value. remove at. Ce que tu as l'index. Donc l'index c'est la position. هذه اللي كنا نحتاج لا بوزيشن ممكن نديرو حتى الريموفات سوا ريموف سوا ريموفات اون اكزيكوت البروغرام ديالنا غنمشيو لا سيغايا افون لا سيبريسيون ابري لا سيبريسيون درنا خدمنا ريموف ات بالاندكس كذلك ها افون لا سيبريسيون ها ابري لا سيبريسيون دونك هذه سي لا سيبريسيون ريموف اي ريموف ات كنعطيو الكي دايز اون بارامتر سلاش étoile شنو بقات لينا هذا سي لو سانكيام باقي لنا rechercher une clé existante dans source est-ce qu'il existe ou non donc c'est هنا la recherche donc la recherche عندي هنايا la collection initialisée donc بحال الاخرى سي contents حتى هي بحال هاش تيبل كاينه contents وكاينه contents key وكاينه contents value donc هادو بجوج كتعطيها الكلي وكتقول لك est-ce qu'il existe ou non c'est ça donc انا 5 هاد الكلي 5 est-ce qu'il existe غيقول لي existe sinon غيقول لي n'existe pas الا كانت لا فالور الا كنت غنقلب على كنشيرشي على لا فالور كندير contents value 5 est-ce que la valeur il existe dans la collection la valeur 5 existe dans la collection. Donc, il y a 3 méthodes. Contents key et contents value. Donc, la valeur de la clé 5 existe dans, la valeur de la clé 50 n'existe pas, et la valeur 5 existe dans la collection. Donc, je vais vous faire hash table, je vais vous faire hash table. Donc, je vais vous dire, contents, le type de route aussi pour lien, contents key, كنصيفطو ديما بلي دو كنصيفطو لي كلي دايزين اون بارامتر مي لا تروازيام سي كونتنت فاليو كنصيفطو لا فالور دايزين اون بارامتر مي لا فالور دو روتو الي بونيان وكتافيشي داك الساعه سي ليكزيست سي وي سينو نيكزيست با مزيان دونك هنا نكونو سالينا مع هاد لاكلاس هادي لي تيب ديالها سلاش ايطوال نوضو هنا ايطوال سلاش مزيان سيزيام بون واحد هادي سورت ليست انا قلت لكم هنايا لا كلاس لا بليز يوتيليزي في لي كونيكسيون سورتو في البريمير اني راه الريليس انا بالعاني درت لكم هاد الصوت ليست كيخدموا كليك لافال حيت في دوزيام اني ان شاء الله ملي تقراو لي زابليكاسيون كليون سيرفور غتاكسيديو لي باز دوني وغتحتاجوا داك كلي بريمير تقدروا تخدموا هاد الصوت ليست وبيا هاش تيب مي في البريمير اني حاجتكم غير الريليس وحنا غنشوفوا اون اوتر كونيكسيون سبيسياليز جينيريك كنديروا غير ليست انفيريتي سوبيريور الا كنا غنستعملوا شي كوليكسيون اللي هي جينيريك هنا كنحاولوا نديروا الماكسيموم دونك شنو شفنا هاد لا كلاس حتى هي السورت ليست صافي سالينا معاها دونك سي اوكي درنا لي تيل ديالها اون بيان باركورير كاع لا بليبار ديال لي ممبر ديال هاد لا كلاس دونك بويس سالينا معاها اون شونج هادي بار فولس مزيان وغنمشيو نشوفوا بقات لنا هادو ستاك ديجا شفنا في لابيل ستاك هي لابيل اللي فوق دابا لاست ان فيرست اوت سيتادير ملي نبغي اجوتي ان ايمون كتسمى امبيلي اون فرونسي سي جو في اجوتي ملي كنقولوا اللي فوق سي لو ديرني انتري سي لو بروميير سيل c'est-à-dire la dernière valeur c'est la première valeur qui va être affichée qui va être servie tout simplement donc هذه اللي فوق كاينه الفيفو هي كيو حنا غنشوفوها دونك غنمشيو نشونجيو هذه نردوها ترو باش نخدموها مزيان Premier point, ajouter un élément à la fin de la collection. خصكم تعرفوا كاين لا ميثود بوش هنا ما فيهاش بزاف كاين بوش وكاينه بوب وكاينه une méthode سميتها بيك
نشوفهم ثلاثه هادو هما لي ميثود اللي كاينين لا في اللي فو ولا في الفيف. دونك هاد لي دو كلاس رابيدمون غندوزو عليهم فيهمش بزاف. Il s'échappe un type spécial de collection qui stocke des éléments dans le FIFO فيها last in first out. s'échappe un qui l'appelle générique et non générique. زعما هاد ستاك كاينه جينيريك وكاينه واحده اخرى ستاك non générique. وغنشوفوا il fournit une méthode push pour empiler et dépiler كاينه pop وكاينه pick pour récupérer les valeurs. دونك غنبداو نسيت نحيدو علينا هاد الكومونتير ونحيدو علينا الكومونتير. Donc l'opération الاولى شنو هي؟ قلنا l'opération ajouter un élément à la fin de la collection. donc عندي هنايا لاحظوا معايا درت كلاس اوبجي ايغال نيو كلاس لابيل ديالي سميتها ST1 جو في رومبليغ. ملي كندير بوش بحال لابيل كتولي فيها 1 درت بوش 10 كتولي هي لا ديرنيير 100 هي لا ديرنيير 1000 هي لو هود لابيل. دونك لا ديرنيير فالور غتولي هي لا بريمير فالور كي باغي تخسر. دونك غادي نافيشي لابيل ديالي ها هي. من بعد غنعيط منين درت لا ميثود بوش اجوت لي فالور دون لابيل il autorise la valeur de n'importe quel type de données. c'est-à-dire درت اون اوتر باش مثلا هنا لاحظتوا معايا استعملت غير لي زونتي ممكن امبيلي دي تيب ديفيرون ان فولس دو فيز. donc je vais utiliser une autre collection qui va contenir des valeurs de type différent وغنافيش for each. donc بالنسبه لي هاد البارتي اللي لا comment déclarer une collection de type push ودرت الرومبليساج بوش حتى كتعمر. وانت لاحظوا معايا في لافيشاج غيكون العكس. داك لا بريمير فالور سيزي هي لا دينيير فالور كي فا اتر افيشي. لاحظوا معايا جيكزيكيت غنمشيو لا انت لاحظوا معايا سيزيت 1 لابيل اس 1 انا سيزيت 1 10 100 عاد 1000 هو في لافيشاج بدا ليا ب 1110 عاد 1. لاحظوا معايا شو لابيل درت العكس درت 1 فورس 2.5 اكس ومن افيشا بدا باكس. دونك هنا كيدير ليفو le dernier entrée et le dernière valeur saisie هي la première affichée. donc هذه هي la pile stack كتسمى. مزيان هذا غير comment empiler كتسمى empiler en anglais هي push. مزيان دونك هذا لو بوين مزيان حيدناه سلاش ايطوال حيدنا البوش ايطوال سلاش طلع لهنا. هذا le premier point c'est d'abord comment récupérer le dernier élément de la pile sans le supprimer. Cette pic qui récupère une valeur بلا ما كيتسيبريم. donc la méthode pic renvoie la dernière valeur كتعطيك ديما اخر valeur سيزيتي زعما لا بليز élevée زعما اللي كاينه في الهود ولا بيل. l'appel de la méthode pic sur une pile vide lèvera une exception de type invalide opération exception. بمعنى تقدر تبغي تريكيبيري une valeur هي اللي ما كايناش اصلا غتعطيك تمايا invalide opération exception. اذا ملي بغيت ابليكي هاد بيك il faut bien vérifier est-ce que la collection n'est pas vide. Tout simple. Vérifiez donc toujours les éléments de la pile avant de récupérer les éléments à l'aide de la méthode pic. Je vais نحيد الكومنتير ونديرو un petit commentaire. Initialise la pile ديالي فيها 1 10 100 000. Je récupère avant la récupération غنافيشي الطابلو قبل ما نسيبريمي قبل ما ريكيبيري. من بعد غنعيط لا ميثود غير هي هاد لا ميثود بيك روماركي حتى هي كتحتاج الكاست. علاش؟ حيت في لاسينيوتير ديالها غتريتورني اوبجيكت وانا باغي ولي فالور ديال لا كوليكسيون ديالي فيها دي زونتي. بمعنى انا ملي غندير انت وانا باغي ريكيبيري لو ديرني اليمون سيزي. شكون هو الديرني اليمون؟ هو 100 هو اللي بغيت نافيشي بغيت ريكيبيري. انا ملي بغيت ريكيبيري شنو درت انت ديرني اليمون. منين درت هنا ما كاينش الكاست حيدوا الكاست. ملي درت st1.pic لاحظتوا غيسطر لي اون روج غيكتب لك في الميساج قال غيقول لك فوالا راه خصك دير الكاس. علاش؟ حيت بيك لاحظ غير لاسين ديال شنو هو اللي تيبداو له سي اوبجيكت. دونك انايا اوبجيكت فير انت راه الكاس. اذا خصني نجي هنا ندير اونتر بارونتيز وهذاك اوبجيكت نحولها تكون فورسيها تولي انت. شا دونك عاد تخدم. دونك هاد دوغري غيكون هو 1000 حيت 1000 هي اخر فالور غنافيشيها غتافيشها لي 1000. ابري لا ريكوبيراسيون غادي تافيشها. لاحظوا معايا اش غيوقع ابري لا ريكوبيراسيون. Donc, remarque, l'élément récupéré n'est pas supprimé de la collection. Mais qui supprime, qui récupère ou qui part la collection. Ce n'est pas une surprise, c'est une récupération. On exécute la table. Puis, les éléments avant la récupération. Le dernier élément de la pile est mis là, affiché. Mais affiché la collection, mais ça n'a jamais supprimé. Il est ce n'est pas une suppression. Je récupère la valeur, la dernière valeur. C'est épique. Mais pour une supprimer, on dit le pop. هذه c'est la méthode pic slash étoile
étoile slash. Vas-y. Donc, deuxième point. D'abord, on va supprimer le dernier élément. On va utiliser la méthode pop. Donc, pop, slash. Hop. Donc, pop, il y a dépiler en français. Donc, on dit la collection. Avant d'afficher la collection, avant la suppression, on dit il y a le nombre d'éléments de la pile. On dit int dernier élément. On va afficher pop. Il y a deux types d'objets. Il y a le cast. Donc, là, il y a int et on a dit int. C'est le cast. Est-ce que tu as un objet? Mais après la suppression, on va afficher l'élément supprimé. L'élément supprimé de la pile et on va afficher l'élément supprimé. Donc, pop, ماشي بحال pic que tu récupères la valeur sans la supprimer. Par contre, pop, on récupère la valeur supprimée, mais on supprime la valeur de la collection. On va afficher avant et après la suppression. On chauffe la collection des livres, les éléments. Nombre d'éléments de la pile, 4 éléments en bas. Après la suppression, la collection 1000 supprimée. L'élément supprimé de la pile est 1000. Donc, il y a la pile où il faut être. هذه pop. Ça marche. هادشي اللي كاين في لابيل. كاينش بزاف. عقلوا عليها 3 ميثود push pick pop. slash étoile. Donc سالينا اش باقي شي rechercher l'existence بحال الاخرى اللي rechercher l'existence c'est des rébonniens rapidement هادو ما نتعطلوش فيهم بزاف. Donc, ديما كنت بغيت rechercher un élément عندي la collection ديالي هي هذه غنعيط الcontents. Contents شنو كتريتي un bolien. L'élément sans existe dans la collection, sinon il n'existe pas. Sans il existe. Donc يعطيني il existe. Donc la méthode c'est simple contents. كنقلب على واحد l'élément est-ce qu'il existe ou le type bolien. فين afficher ليا l'élément sans existe dans la collection. درت un autre élément qui n'existe pas مثلا نمشي ندير هنايا نزيد شي فالور هكا ونقول له اكزيكوتير يقول لي cet élément n'existe pas. خصني ندير هنا باش يكون الميساج سينيفيكاتيف غنكتبو درنا هنا في الوسط هنا on exécute يقول لي cette valeur l'élément 1010 n'existe pas dans la collection. Donc la méthode elle est simple فيهاش مشكل. slash étoile slash. Donc quatrième point كاينش مشكل. شنو باقي؟ supprimer toutes les valeurs de la pile. بغيتي supprimer كلشي سي سامبل حتى هادي فيهاش مشكل. دونك ها لا بيل ديال لا كوليكسيون ديالي غادي نافيشي افون وغنعيط لا ميثود كلير معروفه وافيشي. غاد فيدي ليا هادي غنحتاجها في ليفينمونسيال. ممكن يكون عندك شي بوطونه فيها فيدي كتعيط لا ميثود كلير وكتسيبريمي كلشي. اون اكزيكيت غنمشي لها لا كوليكسيون افون شتيها فيها لي ابري ما بقى حتى حاجه شتيها تحت منها ما بقى حتى حاجه سيبريم تفيدات كاع لا كوليكسيون. دونك سي كلير مزيان. نجي لهنا ونردو هادي. دونك هاد لا كلاس لي ديالها سالات. دونك اون فوا سالات عندنا غير 5 بوين اللي فيه مكاينش بزاف. دونك هادو هما لي بوين اللي شفنا اجوتي ريكيبيري سيبريمي ريشيرشي اي سيبريمي تو لي فالور. هادشي اللي كاين. دونك هادي حتى هي كومونتير اوكي. Donc, une fois que OK, on a false, je vais l'utiliser ignoré par le compilateur. On va chercher la dernière classe, qui est FIFO. FIFO, mais ça me donne donc FIFO, on va le true. Une fois qu'on a true, on va dire je vous le dis. Donc, ici de la classe Q, qu'est-ce que Q? FIFO, first in, first out. Le premier entrée, c'est le premier série. Comment ajouter un élément à la fin de بحال بيبري فلا بيل كبير شفنا كنتعاملوا مع لا فان ديال الطابلو. هنا غنتعامل مع الاول طابلو. دونك هنايا كيو ستوك لي زيليمون دون ان ستيل فيفو اكزاكتومون ا لوبوزي دو العكس ديال الاخر. il contient les éléments dans l'ordre où ils ont été ajoutés. دونك نحيدو الكومونتير مزيان ونديرو هنايا نحيدو الكومونتير. شنو درنا on a initialisé واحد لا كوليكسيون سميتها لاحظ كندير كلاس كيو سميتها كيو. هنا لوبجي حيت غير كي ماجيسكيل هذا هو لوبجي كلاس اوبجي ايكال نيو كلاس. هاد لانستونسياسيون ديال لابي درت لي هنا شنو درت كيو 1 كيو 2 اون. لاحظوا معايا بور اجوتي ما كنديروش اد ولا شي كنديرو اون كيو. اون كيو هي اون فيلي اون فرونسي. وبيلا شفنا دي بوش بالنسبه للستاك هنا سي اون كيو. اون كيو هي اون فيلي العكس هي ديفيلي. العكس هي ديفيلي. دونك هنا نشوفوا داك ديفيلي
دونك كيو بوغ اجوتي دونك اون فوا لاحظ معايا درت الان هو الاول 10 عاد 100 عاد 1000 ملي غنافيشي غيتافيشي 1 10 100 100000 الاول هو يتافيشي الاول الثاني هو يتافيشي الثاني انسي دونك غنديروا لافيشاج ها لافيشاج ديالنا هنا وغنديروا وحده اخرى دو تيب ديفيرون حتى هذه بحال الاخرى دونك غنديروا كيو ايغال نيو كيو غنديروا دي تيب فالون غنافيشي اون اكزيكيوت لا راه ماك اللي غتلاحظ ياك سيزينا هي الاولى 100 ها لافيشاج donc le premier entrée c'est le premier affiché كذلك 1 force 2 حتى هي الاولى affiché اذا لا فيل سي فيفو first in first out bien donc هذا لو بوين مزيان سلاش ايطوال ونديرو هنا ايطوال سلاش مشات هذا لو بوين بور اجوتي مزيان شنو باقي لينا بور ريكيبيري لاحظ معايا حتى هذه بور ريكيبيري حتى هي كاينه البيك بحال السميه الاخرى بور ريكيبيري دونك الى ريكيبيري سون لا سيبريم نديرو سلاش ايطوال ونديرو ايطوال سلاش دونك بور ريكيبيري نفس الطريقه لا ميثود لينيسياليزاسيون ديالي هذه جافيش لا كوليكسيون افون وغنعيط لا ميثود سبيتا بيك هي التيب دو ريتور سي اوبجاكت وانا باغي ريكيبيري ان اونتيغ خصني ندير الكاست دونك كيما شفنا قبيل دونك هاد بيك سي اون ريكيبيراسيون جو ريكيبيري لا فالور غنافيشي في ليكرون غير هو ابري لا ريكيبيراسيون ما كيتسيبريماش في لا كوليكسيون هادشي اللي عطانا هادي هي بيك اون اكزيكيوت ها هي دونك لو بروميي اليمون دو لا بيل هو اللي لاحظتوا معايا لا كوليكسيون اللي افيشيتها ابري ما تغير حتى حاجه ما تسيبريمات دابا ملي بغيو نسيبريميو ان اليمون غنستعملوا اون اوتر ميثود سميتها حنا نشوفوا سي حنا قلنا اون كيو الاخرى غتكون سميتها دي كيو ولا شي حاجه بحال هكا دي كيو دونك سلاش ايطوال slash. Donc, une fois c'est le deuxième point, comment supprimer le premier élément de la table. Donc, il y a les commentaires. Là, la collection d'IRI, l'affichage avant. D'abord, on dit avant la suppression. Je l'affiche avant la suppression. La méthode pour supprimer, c'est DQ. DQ. C'est en français, c'est dépiler. Faire. D'abord, je vais supprimer le premier élément. Donc, l'axe ديال لي فوق مي هادشي اللي كاين وفيها خصها الكاست و جو في سيبريمي البريمير غيتافيشا اون اكزيكيوت لاحظوا معايا ها لا بي ديالي جافيش لا كوليكسيون افون ها هي 4 éléments après la suppression طار واحد ولا 3 éléments l'élément supprimé هو الان هو اللي طار هو الاول اكتبوا لا كوليكسيون طار لي éléments ولات غير 10 دونك دي كيو ماشي بحال بيك كتسيبريمي مي دي كيو كتسيبريمي ليليمون كتريكيبيري بيان دونك هذا هو لو بوين سلاش ايطوال سلاش ايطوال سلاش دونك ساليناها غنمشيو دابا سيبريمي تو لي زيليمون هادي هنا كاين دابا rechercher l'existence contents لاحظتوا معايا contents بحال الاخرى غنشيرشي غدير هنا بلا ما نديرو ليكزيكيوشن عندي لا كوليكسيون ديالي لا ميثود سي contents كتريتوني ان تيب بوليان sans il existe donc يقول لي l'élément sans existe dans la collection non n'existe pas dans la collection donc هذه ما نضيعوش فيها الوقت مزيان 4 supprimer tous les éléments بحال الاخرى حتى هذه ما نضيعوش فيها الوقت لاحظوا معايا عندي لا فيل ديالي هي هذه اللي انيسياليزي وغنفيديها بوغ فيدي غنافيشيها افون هي فور ايتش في لابيل غندير كيو بوين كلير جو فيد توت لا كوليكسيون ديالي وغتسيبري دونك هنايا الا بغينا غير اكزيكوتيوها تبان لكم بلا تفيدات كامله هي جي اكزيكوت لاحظوا معايا بلا لا كوليكسيون ديالي هي هذه وابخي ما بقات حتى حاجه هذه هي كلير لاحظتوا معايا les classes soit stack soit le queue ou bien hash table ou la sorted list ce sont des collections ما فيهاش بزاف des opérations mais غادي نحتاجهم العام الجاي ان شاء الله دوزيام اني مي بريمير اني انا قلت لكم غتحتاجوا غير array list داكشي علاش ركزت عليها بزاف دونك هذا هو لي تيب ديال هاد لي كلاس كاملين دونك نحولوا هادي نديروا لها سلاش ايطوال ونديروا هنا ايطوال سلاش وهنا نكونوا سالينا مع لي بوين 5 بوين هادي
troisième point. هادو هما لي بوين اللي شفنا. دونك هاد لا كلاس شفناها كامله. دونك نمشيو هنا نديرو كومونتير. اوكي لاحظتوا معايا. دونك هنايا نردو هادي فولس المسائل ديالنا وهادشي اللي شفنا كامل. دونك لا بريزونطاسيون ديالنا كانت فيها هادشي كامل. درنا اري شفنا دي زوبيراسيون كاملين. موراها مشينا لا كلاس اري ليست شفنا لي زوبيراسيون انتل 12 شفنا دي زوبيراسيون. من بعد شفنا هاش تيبل شفنا دي زوبيراسيون. من بعد مشينا للسورت ليست شفنا دي زوبيراسيون. من بعد مشينا لا كلاس ستاك شفنا هاد 5 دي زوبيراسيون. وفيها اون فيناليزي المسائل بلا كلاس فيفو شفنا دي زوبيراسيون. وهنايا غنبدا هادي باش ما يوقعلناش مشكل حتى هي كومونتير سلاش ايطوال ايطوال. وهنا غنكونو سالينا التي بي ديالنا. شنو غيبقى لينا؟ خصنا شي اكزومبل دابليكاسيون بوغ إليستري هادشي كاع اللي شفنا. ان شاء الله الفيديو ديال انا بالنسبه لي راه دوزت انا مع ساعه وزياده. دونك بالنسبه لي غادي نحاول انني نفيلمي ان اوتر فيديو بوغ فير هاد ليكزومبل دابليكاسيون. وهنا غادي نخليكم هنا ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. او